وسط مارس. السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم توسط مارس كل سبت من 10 ل 12. اليوم واخا المحاكم سادة اليوم غنفتحوا المحكمة، ولكن المحكمة من نوع خاص، محكمة مرتبطة بالمجال اللي كنشتغلوا فيه والمجال اللي كنهتموا به اللي هو المجال ديال الرياضة. هي محكمة التحكيم الرياضية اللي تم الإنشاء ديالها بموجب قانون التربية البدنية 30/09 واللي يعني تعطلت المدة ديال 8 سنين قبل ما يعني تشوف النور. علاش؟ من أساس يعني تأسست، شنو هي نوعية القضايا اللي غادي ترتبط بها، شنو هي المساطر اللي غتعتمد عليها، شنو هي الأجل، لأن التحكيم والمحاكم راه كتعرفوا أنه الأجل في الحكم تا هو عنده الأهمية ديالو. وغادي نضيفوا لها يعني مواضيع اخرى اللي مرتبطه بالواقع الرياضي ديالنا. غادي نحاولوا نشوفوا واش كاين دي كا براتيك اللي نقدروا نعتمدوا عليهم، ويمكن القضايا الاخيره سواء في المجال ديال كره القدم او في رياضات اخرى كفيله باش تعطينا شي توضيح على كيفاش غادي تشتغل، نديروا شي ديال لا فيكسيون هاد المحكمه. معنا السي خليل بوبحي اللي هو قاضي في هاد الهيئة اللي تم الإنشاء ديالها. السلام عليكم سي خليل. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا سي أمين. ما جيتيش بوحدك؟ لا، جيت معايا الزميل ديالي باش تكون الجلسة غنية بالنقاش. سبيل الاستئناس كما كيقولوا. لا جينا باش نوضحوا للمستمعين الرياضيين هذه التجربة الجديدة اللي دخل لها المغرب. كذلك سعيد بالحضور مع السي عماري مع السي حميد الرويسي ونتمنى نقضيو اوقات ممتعه مع المستمعين. انا بعدك عارف كتبع الراديو، دونك شفتيهم عرفتيهم بطبيعه الحال. هذا العماري. السلام عليكم. صباح الخير امين خويا. حميد صباح الخير. سي خليل غادي نبداو بالبدايه. السي خليل بوبحي شنو علاقته بالرياضه بعدا؟ علاقته بالقانون باينه بحكم الدراسه وبحكم الممارسه، ولكن الرياضه وبطبيعه الحال انا شاب من الشباب المغربي، ويعني من صغري عزيز عليا الرياضه بصفه عامه وخاصه رياضه كره القدم، وبالتالي فبلي انا ما نطلبوش انتماء، تقول لنا الانتماء ديالك هذا الا فقط الا بغيتي لا هو انتماء راه كيعرفوا اللي كيعرفني عارف انتماء ولا كيعرفك، ولكن الجمهور ما كيعرفش. شوف، هو انتماء لواحد الفريق ولا واحد النادي ولا هذا لا يفسد للود قضيه. بطبيعه الحال كل واحد عنده الانتماء ديالو، كنحترم الانتماء. المهم انت ملم او مهتم بالمجال، مهتم بالرياضه وكذلك بقانون الرياضه، لان قانون الرياضه دابا يعني طارح واحد النقاش حتى على المستوى الدولي، واش كاين قانون الرياضه ولا ما كاينش، خاصة وأن يعني كثرات النقاشات في هذا المجال هذا خاصة في المغرب في الآونة الأخيرة، على كثرة النزاعات، كثرة المشاكل، ولا كتطرح واش كاين محاكم متخصصة، واش كاين هيئات رياضية متخصصة كتبت في هذه النزاعات. وبالتالي اليوم جينا باش نوضحوا هذه المسائل للمستمعين، علما بأنه احنا في المغرب يلاه كان يعني المتخصصين في قانون الرياضة في الدغوا دو سبور ان جينيرال قلال، او يعني الا كانوا داروها بشكل تطوعي بعد ما يعني تموا واحد المجال اللي مرتبط بالقانون، عاد يعني حولوا الاهتمام ديالهم للقانون الرياضه تماما. حتى في الجامعات ديالنا يمكن مازال ما كيتقراش. لا، هو القانون الرياضه ما كيتقراش. علاش؟ لانه صراحه كان اهمال في هذا الجانب هذا، خاصه على المستوى الاكاديمي. فقط كان الان كاين معهد ديال مولاي رشيد اللي في الرباط هو اللي كيهتم بهذا المجال هذا. اليوم كاين معهد ديال علوم الرياضه اللي هي تجربه جديده في سطات، وبالمناسبه مؤخرا كان عندهم الاسبوع يعني احتفالا باليوم العالمي للرياضه، كان هذا المعهد هو موجود مدينه سطات، وغيتحدثوا يعني معاهد جديده ديال الرياضه في المغرب. هذا المجال باقي قليل ناس متخصصين مبادرات فرديه ديالهم، ولكن حنا كنطمعوا انه في المستقبل القريب ان الجامعات هي تساهم في التطوير ديال الرياضه من خلال البحوث الاكاديميه، ومن خلال يعني ننتقلوا لما هو تطبيقي لما هو علمي، لان العلوم هي كتساهم في التطوير ديال الرياضه. انا يعني كطالب قديم في الكليه ديال الحقوق ديال الرباط، راه كترجع لعام الفيل التسعينات، قانون مدني، قانون جنائي، قانون الاداري، كل ما هو مرتبط بالتجاره ياك، وكل ما هو مستاري بروسيدور سيفيل لا بروسيدور بينال، هادشي اللي كان عندنا حنايا. حتى دابا قانون الرياضه كيتطرح السؤال واش هو قانون مستقل بذاته ام ان القواعد ديالو كتخدم القانون المدني والقانون التجاري والقانون الجزائي.
هذا نقاش وقانون الشغل، طبيعة الحال لان الشغل، العلاقه كتبقى بين هذا المشغل نقاش. وسميتو. ولكن الان يعني فقهاء القانون حتى في فرنسا ولا في انجلترا اش كيقول لك هذا القانون هذا مادام ان عنده المرجعيه، عنده محكمه ديالو اللي هي الطاس، وعنده هيئه تشريعيه اللي كتشرع عليه، وبالتالي فهو قانون مستقل ومنظومه متكامله، وبالتالي هو راه موجود. ما يمكنش نقولوا ان النزاعات الرياضيه غنطبقوا عليها القواعد ديال القانون المدني او القواعد ديال القانون التجاري او القواعد ديال الشغل، لان الرياضه عندها خصوصيه ديالها. النزاع الرياضي عنده خصوصيه ديالو. النزاع الرياضي الاطراف ديالو ماشي هما ناس عاديين، ماشي ناس مدنيين، ماشي هما تجار، وماشي هما مشغلو الاجير ديالو، رغم ان القانون كينص على هذه العلاقه الشغليه، ولكن هذه العلاقه الشغليه من نوع خاص وكتحكمها قواعد اخرى، كتحكمها الفير بلاي، كتحكمها يعني كما كيقولوا له هنا في المغرب ديما التراضي، ومسائل اللي هي غنتناقشوا فيها في هذه الحلقه. عميد رويسي، يعني ملي كنطرحوا هذا السؤال هذا، يعني ملي كنشوفوا تريبيونال اربيترال دو سبور قلنا واو تقدمنا ياك. ملي كتشوفوا بارابور البلدان الاخرين، كتشوف كثرة النزاعات في المغرب وكتشوف المشاكل. انا اللي خلعتني اسمح لي غير الكلمه الاخرى ديال التراضي. الحاج التراضي، هو التراضي دابا انت سبورتيف ومتبع. لا في القانون انا كنهضر دابا كرجل قانون ديال الرياضه. بيان سور، ولكن ماشي واش ما كيخلقش مشكل هو انه ديك الراس نبوسوه في بلاصه ما نطبقوا القانون. غنتفاهم انا مع خويا عادل والمسرحيه غادا. لا لا ميدياسيون كاينه في القانون الدولي، كاينه في الطاس، كاينه لا ميدياسيون انك الوساطه كيجيو تشوفوا سيروا. لا ولكن الوساطه ماشي التراضي. لا ماشي التراضي التراضي. غدا ناكور هذيك التراضي راه حنا عرفنا. الفيفا كتقول لك ان لا ريزيلياسيون دو كونترا، يعني فسخ العقد، كيكون بجوج طرق، اما انتهاء المده ديال العقد او لا اتفاق مشترك، ماشي تراضي. اللي كنقولوا اتفاق مشترك بمعنى اننا ما نسمعش حقي أنا. جلسنا انت خديتي حقك وانا خديت حقي. اما داك التراضي بعض المرات كتحس بان كاين واحد الطرف ضعيف في هذيك عدم التكافؤ في العلاقه. صحيح. غير واحد القضيه مهمه، دخلنا مزيان. جوج ديال النقاط مهمه خديت من الهضره ديالك. قلتي بانه النزاع الرياضي عنده خصوصيات ديالو، ما يمكنش نطبقوا عليه غير قانون الشغل ولا قانون ولا كذا. الو خصو حتى الناس ديال الاختصاص. طبيعي. اول سؤال كنطرح انا فاش شفت لا ليست ديال الاعضاء ديال هذه المحكمه الرياضيه، فكلهم قضاة، ما كاينش الناس ديال الاختصاص، غير بحال دابا ما كاينش غير قضاة، راه كاينين حتى من اجهزه اخرى. كاين جوج اطر في الامانه العامه للحكومه، وكاين اطار في وزاره الماليه، ومعنا محامي. نورمالمون اللجان كيكونوا فيها الناس ديال القانون الدولي دكاتره اللي ولا ناس رياضيين ممارسين اللي مشاو داروا التكوين داكشي، باش كيكون حتى الشق كيف قلتي انت الرياضي، بحال الناس ديال الرياضه، الناس اللي في الجامعات بحال دابا اللي عندهم تجربه كبيره في القانون الرياضي والتسيير الرياضي. وهذه الخصوصيه هي الاهم، لان بزاف ديال الاحكام كنحكموا بواحد المساطر اللي ما عندهاش ما عندهاش ذاك روح القانون الرياضي اللي كتمس الرياضي. وهذا هو اللي تطرح السؤال الاولاني، باقي ما دخلناش في النقاش. مي اللائحه واخا الناس ديال الامانه العامه، مي فينا هما الناس اللي غيعطيوكم هذاك لو بلوس، حيت القانون الرياضي ما عنده علاقه بالقانون ديال القانون التشريعي والقوانين الاخرى. وهذا هو المشكل اللي يمكن نوقعوا فيه. واش درتوا قراءه لهذا الوضع هذا، لانه مهم بزاف. وسؤال ممتاز، انا جاوبك عليه، على اعتبار ان اولا الناس القواعد اللي كتحكم القانون المدني والقانون التجاري والقانون الرياضي هي واحده في العالم كامل. يعني رجال القانون نفس المبادئ اللي غيوظفها في القانون المدني في القانون التجاري، نفس المبادئ، كتختلف يعني الجزئيات لي ديتاي. بالنسبه للرياضه في المغرب عندنا مجموعه من الهيئات. كاينين بعض الهيئات اللي خاص تكون فيها التعدديه. نعطيك مثال، الغرفه الوطنيه لفض المنازعات لدى الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم، باعتبارها هي محكمه الشغل، يعني الريغلومون ديالها، اللائحه التنظيميه ديالها كتفرض ان فيها تعدديه، فيها ممثلين ديال الانديه، فيها ممثلين عن اللاعبين، عصاب الجامعه. طبيعه ديال النزاع في مرحلته الاولى كتفرض انه تكون هذه التعدديه باش تكون واحد التوازن. ولكن بعد ما كتصدر القرار ديالها هنا في المرحله الثانيه، لان غيجي واحد الشخص اللي متضرر من ذاك الحكم خصو يطعن، وبالتالي خصك تطعن امام واحد الجهه اللي هي مستقله، ما خص تاثر لا بجمعيات ولا بلاعبين ولا خصها تكون محايده نوتر. هذا هو الدور ديالنا. علاش التجربه الاولى في المغرب خدينا قضاة؟ على اعتبار ان هذه المحكمه التحكيميه هي بمثابه محكمه، يعني فيها اجراءات، فيها مساطير، فيها اللي غنجيبوا ناس عاديين
ما غيضبطش بعد المسائل الاجرائيه المسطريه. غادي نجيبوا مثلا واحد اللاعب اللي دوز واحد 20 سنه في الكره وهذا ما غيفهمش الحكم، ما غيفهمش الحيثيات، ما غيفهمش كاينين وهذا الشيء هذا الشيء اللي كيخلينا اننا كنهضروا على الناس ديال الاختصاص، لان هذه اللجنه هذه 90% من القوانين ديالها هي قوانين ديال الفيفا كناخذ واحد لجنه الغرفه الوطنيه الوطنيه للنزاعات 90% ديال القوانين ديالها هي قوانين ديال الفيفا، وكنلائموا هذيك 10% كنخليوها على الخصوصيه المغرب. اذا الاختصاص نعطيكم مثال صغير، واش دابا اي محامي في هيئه الدار البيضاء ولا هيئه الرباط ولا هيئه اي مدينه غيقدر يمشي يترافع في الطاس في الفيفا؟ نو، لان كاين الاختصاص، الاسره ولا طلاق ولا ما عنده علاقه بالرياضه، وهذا هو المهم خصوصا في هذه الملفات اللي شتي. دابا لا بلوبار ديال الاحكام اللي كتخرج كلها كتهرس في الطاس، وهذا اللي كيعطينا مشكل ديال الاختصاص. واش متفق معك مليون في المية الناس ديال واخا هذه القضيه اللي هضرتي عليها ديال الاستقلاليه غادي نرجعوا لها، لان المرحله التاسيسيه كتكون صعيبه غنرجعوا ليها. واش الناس ديال الاختصاص اللي يمكن يعطيوكم لو كود مان، نتوما عندكم لا باز من الناس ديال الاختصاص، خصوصا الاختصاص ما كنهضرش انا في الرياضه، في القانون الرياضي، في المساطر الرياضيه، في القانون ديال الفيفا، واش عندكم ناس اكفاء في النيفو عالي اللي يقدر انهم يعطيوكم لو بلوس باش نحلوا هذه النزاعات؟ بطبيعه الحال هو في هذه المساله هذه ملي كنهضروا على الكفاءه موجوده. كتبقى المساله ديال التكوين وديال الاهتمام بالماده. نعطيك مثال، انا شخصيا كنهتم بالماده منذ سنوات، وكنحضر اطروحه ديال الدكتوراه في المنازعات الرياضيه. علاش؟ على اعتبار انه بلي غندخل لواحد المجال غنقتحمه، يا اما كنقولوا يعني خص تكون متمكن منه وضابطه، او لا بقى بعيد باش تفادى المشاكل. صحيح انه مثلا غرفه التحكيم الرياضي حنا دابا بصدد برمجه مجموعه من الدورات التكوينيه مع الطاس، على اعتبار ان راسلناهم ورحبوا بالفكره، لا هما للجنه الاولمبيه الدوليه سيو، وحنا دابا بصدد اعداد برنامج، لان الموسم دابا راه كيشارف على النهايه ديالو. ربما في السنه المقبله غتبرمج واحد 4 أو 5 حصص ديال التكوين في هذا المجال هذا. اما انا متفق معك انه التخصص اليوم اصبح واقع يفرض ذاته، سواء بالنسبه للمحكم او بالنسبه للمحامي او بالنسبه لجميع المتدخلين اطراف. لانه صحيح، انا بالمناسبه قبل واحد 15 يوم كانت ندوه دوليه في مراكش حول قانون الرياضه مقاربات متعدده، وحضروا معنا محامين من زيورخ من سويسرا، وكانت معنا واحد الممثله ديال مساعده ديال الكاتبه العامه للاتحاد الدولي فاطمه ساموره، كانت معنا وزعما وكانت عندي دردشه جانبيه معها، وقالت لي بان عندكم في المغرب مشاكل كبيره على مستوى التطبيق، خاصه قانون اللاعب. عندكم دي ليتيج اللي هما مع دي جوار اللي عندنا في لافيفا داك الشيء. قالت لي ودابا حنا بصدد كثير، قالت لي بصدد غنديروا جلسه عمل مع الجامعه الملكيه لكره القدم باش نحاولوا نتجاوزوا هذا المشكل هذا، لانه اللاعبين خاصه من افريقيا جنوب الصحراء عندهم مشاكل كبيره مع المشغل السابق مع الانديه المغربيه. اذا انا متفق معك في مساله التكوين هي ضروريه، والتخصص اليوم راه العالم كله كيتخصص ماشي غير في الرياضه، راه حتى دابا في النزاعات التجاريه راه الاغلبيه ديالها ما بقاتش كتسوى داخل المحاكم، الاغلبيه ديالها ولات كتمشي على الاربيتراج. دابا هذا هو الاختيار، يعني التوجه الجديد ديال العالم في فضل المنازعات. حيت كيقول لك ميو فو ان موفيز ارونجمون كان بون بروسي. بطبيعه الحال كتجلس كتلقى واحد النقطه ديال يعني تفاهم مع المشغل او تفاهم مع الشركه الاخرى، احسن ما تدخل ما هو اجرائي ومسطري وياخذ الوقت، ويمكن دوز سنوات عاد تاخذ الحق ديالك. غنتكلموا على هذه المحكمه الرياضيه، يعني درنا واحد التقديم ديالها مبسط للمستمع ديال راديو مصر. المحكمه الرياضيه او غرفه التحكيم الرياضي كما سماها القانون، حيت كل دوله اختارت التسميه ديالها، حيت ماشي كاين غير المغرب، كاين مجموعه من الدول اللي خدات هذه التجربه هذه. غرفه التحكيم الرياضي اللي هي واحد الهيئه محدثه لدى اللجنه الاولمبيه الوطنيه كتولى الفض والتسويه ديال النزاعات عن طريق التحكيم. ولا بد باش تجي امام هذه الهيئه ولا هذه المحكمه خاص يكون عندك في العقد اما شرط ديال التحكيم، يعني مكتوب في العقد الرياضي على ان اللاعب او النادي الا وقع شي نزاع بيناتهم فقبل ما يلجا للقضاء، والقضاء مكفول لكل مواطن، كل مواطن مكفول ليه الحق اللجوء للقضاء، ولكن قبل كيكون واحد كلوز داربيتراج، يعني بانك ضروري تدوز عن طريق مسطره التحكيم
وإلا ما كانش يعني النزاع تسوش عن طريق هذا المسطره ديال التحكيم، يمكن لك تمشي للمحكمه العاديه. هذه الحاله الاولى يكون شرط التحكيم. الا ما كانش شرط التحكيم فيمكن الاطراف يتفقوا مع بعضهم على اساس انهم يمشيو لهذه الغرفه ديال التحكيم باش يسويو ويفضوا هذا النزاع هذا بشكل نهائي. يعني هذه باختصار، نقدروا ندخلوا في لي ديتاي مستقبل يعني ديال الدقائق. لي ديتاي مرتبطين بقانون 30/09 لانه وبالمرسوم التنظيمي وبالمرسوم التنظيمي. لاحظنا ان القانون خرج في 2010، يعني مرات 8 سنين عاد شافت هذا يعني هذا الاجتهاد اللي داروا القانون يعني النور. كيفاش يمكننا نفسروا هذا التاخير اللي يعني تجاوز اكثر من 8 سنين تقريبا؟ رجعوا كما قلت لك في الكواليس. كاين القانون 87/6 راه صدر في 1986 وحتى ل 2010 تبدل وما تطبقش كامل. علاش؟ لان كنعرفوا ان الممارسه المغربيه كاين فيها واحد الواقع، وعندنا واحد العقليه معينه، لا عقليه لا ديال اللاعبين ولا ديال المسيرين. راه باش تنتقل من الهوايه للاحتراف راه ماشي غتمر في واحد الفتره اللي هي قصيره. وانا غنبغي نعطيك واحد المثال بسيط حتى على المستوى الدولي. جوزيف بلاتير في 2001 فكر انه يحدث واحد المحكمه ديال التحكيم في كره القدم، طاف. دابا كاينه الطاس، بغى يدير محكمه ديال كره القدم، ما قدرش. عام في 2002 كان الاجتماع ديال المكتب التنفيذي واقر بفشل هاد الامكانيه، هاد الامكانيه ديال تاسيس المحكمه. هي الفيفا عندها امكانيات وعندها موارد وبالتالي اضطروا انهم جلسوا مع الطاس، والطاس دارت واحد يعني لائحه ديال المحكمين خاصين بكره القدم لان ما كانش عندهم التخصص. اداك في 2002 لي ستاتيو ديال الفيفا كاملين داروا الاعتراف بالولايه القضائيه ديال الطاس. اذا نرجعوا للسؤال ديالك، راه تدريجيا ما يمكنش ان القانون 30/09 ينزل في واحد الفتره اللي هي قصيره. كاينه مجموعه من الامور اللوجستيكيه. كاينه هذاك الشيء هو السؤال. علاش شنو دابا كاين مسائل لوجستيكيه. راه كانت عندنا مشكله في الملاعب، كاين مشكل العقليه ديال المسير دابا لحد الساعه. ولكن المسير الا كانت عنده عقليه فاشله نطبقوا عليه القانون. تصور معايا اربع مرات ملي كتطبق القانون كتوقف الممارسه. الى هادشي اللي بغات دير الجامعه في هذا الخصوص ديال النزاعات هو المواكبه. واخا هي في القانون صعيبه، راه هادشي اللي بغيت بمعنى الا جيتي تطبق القوانين ديال الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم حتى فرقه ما غتلعب الكره. صحيح. غير هذا المبدا ديال الناس اللي باقيين معطلين، حيت كتمشي عندهم ليه كيعرفوك ما تشغلهمش في هذا الشيء. كيطبق القانون كيعطيك مهله وكيزيد. القانون ما عنده علاقه بالعقليه. لا حيت القاعده القانونيه ملي كتجي من المجتمع، هو اللي كيصنع القاعده القانونيه. كندير شويه ديال انا كما القانون فاش كنبغي نصوبو راه ما فيش غير البعد القانوني يعني الصرف، راه فيه حتى المقاربه الاجتماعيه. راه بعض المرات واش الناس ما كيلعبوش على هذا لو بوين؟ كنهضر دابا على لو كونكري ملي كنشوف الانديه بريمير دوزيام ديفيزيون الهوات، واش الناس ما كيلعبوش على هذه القضيه ديال كيديروا قد راسهم في الاخر كيقول لك راه العقليه والقانون ما غيطبقش. دابا حنا في الواقع المعاش ديالنا عندنا ما يسمى غير دوز سلك. هذه اللي كتخرج علينا. خاصنا نديروا واحد الخريطه ديال الطريق من هنا لواحد 5 سنين ولا 10 سنين، نقولوا فين كاينين، نحدوا الموقع ديالنا وفين بغينا نتقدموا. هذا هو السؤال ديالي أنا. لان المبدا ديال غرفه التحكيم الرياضي ولا هذه المحاكم الرياضيه المبدا ديالو واضح وبين استقلاليه، مبدا الحياديه ومساطير اللي كتكون منصفه وكتعطيك الحق ديالك. هذه القضيه اللي هضر على امين، ولكن السؤال ديال من 2010 يلاه وصلنا لهذا الشيء. فجميع المحاكم ولا الغرف اللي داروا مروا من هذا الطاس اللي تنشأت في 84 ما تعترف بها حتى 2009 عاد اعترفت بها الفيفا، لان كان مشكل في مع الجامعات. كيقول خويا اش غنمشي عندك انت ولاش تحكم عليا؟ لا ما تحكمش عليا. وبقاو عندهم مشكل من 84 حتى 2009 عاد خداو الاعتراف الدولي من عند الفيفا باش ولا المجلس الدولي للتحكيم الرياضي. وهذا هو السؤال ديالي. انا يمكن في الاول حنا كنهضروا على مرحله التاسيس لان هي المهمه. مرحله التاسيس وخف واحد الجمله جات في البلاغ ديال اللجنه الاولمبيه ديال تعيين اعضائها كان في مرحله اولى دوز، لان اللجنه الاولمبيه هي اللي خصها تكري وداك الشيء. ولكن السؤال والاهم الاستقلاليه ديال هذه المحكمه، حتى هذا هو ديال باز. فاش كيكون التعيين، فاش انا كنعينك غدا نحيدك، انا اللي كنعين انا نحيد. فوقاش ولا شحال الوقت كيخصنا باش تكون عندنا استقلاليه
في القرار استقلاليه حتى واحد ما تابع لي، لان بحال دابا نتوما مقر ديالكم في اللجنه الاولمبيه، غدا تفيق شي جامعه تدعي اللجنه الاولمبيه حقرات عليا، واش غتقدر تستدعي رئيس اللجنه الاولمبيه وتجلسوا وانت جالس عنده تدفع لك الضو غدلين، ولا تدفع له الضو حيد اخر حيدك. اذا الاستقلال المرحله الاولى التاسيسيه سا باس، يلاه الناس كيتعودوا. فوقاش يمكن المراحل مصر بقات دائما تحت اللجنه الاولمبيه ديالهم، الوصايه ديال اللجنه الاولمبيه ديالهم. السعوديه والكويت كنظن بانهم مشاو مراحل كبيره في الاستقلاليه، ولاو عندهم قرارات اللي يمكن تضرب بها المثال. حنا المغرب عندنا لجان اللي فيها مشاكل، غنرجعوا العمل ديالها. فوقاش غادي نوصلوا للاستقلاليه التامه باش ما نبقاوش يوليو القرارات ديالكم نتوما قرارات نهائيه. الا حكمت عليك انا سالينا، ماشي نحكم عليك انا وغدا تمشي للمحكمه، ولا نحكم عليك غدا تلقاك في الطاس. فوقاش غنوصلوا للاستقلاليه على حسب البدايه ديالكم. طيب بالنسبه للتجربه المغربيه ما نتكلموا فيها حتى ناخذوا التجربه الدوليه اللي سبقتنا ديال الطاس. الطاس تاسس في 1983 اسسها سامارونج، وسامارونج هو اللي عين، كان ديك الساعه هو رئيس اللجنه الاولمبيه الدوليه، وهو اللي عين الرئيس ديالها. من 1984 اللي انطلقت فيه حتى 1993 تطرح سؤال الاستقلاليه، لان كانوا مجموعه من الرياضيين وقعوا لهم نزاعات، وصدرت الطاس يعني الاحكام ديالها في هذوك النزاعات وما عجبتهمش. فين مشاو للمحكمه الفيدراليه السويسريه، باعتباريه بحال كنقولوا محكمه النقد المغربيه. كانت هي اخر في القانون ديال الرياضه، كيقول لك هي اخر مرحله من بعد الطاس اذا كان شي قرار ديالها. لا هي ديك المحكمه الفيدراليه السويسريه ما كتراقبش لو فون، لا فورم صافي، وبالتالي راه الحكم الا كان راه نهائي، غير الشكل الا كان شي خطا في الشكليات. تمام. يعني في 1974 العائله الرياضيه الدوليه ارتأت بانه مادام ان المحكمه الفيدراليه حسمات، قالت بان محكمه الطاس هي محكمه تحكيم رياضيه متخصصه والقرارات ديالها نهائيه، ولكن هذا السؤال الاستقلاليه مادام تطرح لا وما تجاوزوه، لان الاعتراف بالولايه هو المهم. طبيعه الحال فاش كيكونوا عندي جامعات وكنجي انا وكنقول لك انت اللي غادي نعطيك انك تحكم بيني وبين واحد، هذا هو المشكل. كيقول لك انا واخويا هادو معينهم هذا ولا هادو تابع لهذا، ونمشي نهار شي نهار نكون معاه في لسان ولا المشكل. اذا تعذبوا راه يمكن حتى ل 2009 جو كخوا عاد الفيفا 2002 اعترفت تخرج ستاتيو في 2002 اعترفوا بالولايه القضائيه ديال الفيفا. غير شوف يعني الطاس اللي هادو كنهضروا على او نيفو انترناسيونال، يعني مستوى دولي، من 1984 حتى ل 1994 شحال هادي 10 سنوات باش انهم حلوا هذا المشكل. بالنسبه للمغرب شحال خصو هذه المده على حسب الطبيعه ديال العقليه. انا كنهضر على العقليات ولا عاودتي على العقليه المغربيه تماما. دابا راه كاين اللي باقي ما انطلقتش الغرفه في العمل ديالو، بدا كيشكك فيها وبدا كيشكك في واش غادي تدير، واش غتفعل، واش دونك هذه نقطه. بالنسبه ذكرتي التجربه ديال مصر والتجربه ديال السعوديه والتجربه ديال الكويت، واش استفدنا؟ لا بلاتي تجربه الكويت من التجارب الفاشله على المستوى الدولي، على اعتبار ان الاتحاد الدولي واللجنه الاولمبيه الدوليه اللجنه الوطنيه الكويتيه دائما معرضه للتوقيف. لا ما كاينش علاقه، لان المشكل حنا كنهضروا في النزاعات الداخليه. عندهم وزير العدل هو اللي عين رئيس اللجنه الاولمبيه الكويتيه، وبالتالي اللي يعني ما هضرناش على الهيئه التحكيميه، كنهضروا على اللجنه الاولمبيه معينه. السعوديه الان هي وقفات عندهم. مصر يلا الاسبوع يعني السنه المنصرمه عاد داروا هذه الهيئه. المغرب راه هي تريت، راه كنشوفوا المحيط ديالنا اش واقع في التحكيم. الاغلبيه النزاعات دابا الرياضيين كيمشيو للطاس. اذا ما جدوى هذه الغرفه التحكيميه اللي كانت غتكون الا ما كيدوز حتى ملف منا، شنو الجدوى ديالها؟ الا كنا غنديروا غير بوغ لا فورم ونقولوا راه حنا في المغرب راه ما كاينلاش، لان عندنا تجارب سابقه مزيان. دونك اليوم حنا كنتريتو كنشوفوا حتى القانون ما كيساعدش. المرسوم التطبيقي راه فيه مجموعه من الامور اللي خصها اعاده النظر، التحيين ديالها في المساطر الاجرائيه. حنا اللي جينا للغرفه اللي تعيننا وكنطالعوا عليه يعني كنجبروا مجموعه من المقتضيات اللي صعيب تطبقها. مثلا ما عندناش المحكم الواحد، نقول لك عطينا شي جوج اونيك ما كاينش. بحال دابا بعض النزاعات ديال اللي كتقول لك يعني ان الطعن في القرارات الصادره على اللجنه الاستئنافيه، عند اللاعب ولا المدرب ولا الوسيط الرياضي عنده الحق انه يطعن امام غرفه التحكيم الرياضي، ولكن ما يمكنش نديروا لها هيئه ثلاثيه 3 المحكمين. خاص يكون جوج اونيك باش كان يعني نسرعوا، بمعنى كنتكيفوا مع الوضعيه.
اي حنا دابا يلاه شوف كاين واحد قبل كدير واحد دياغنوستيك قبل ما تنطلق كتشخص بعدا، حيت الا كنا انا قلت لك حنا غرفه التحكيم الرياضي ما بغيناش نكونوا تجربه فاشله منذ البدايه، بغينا تكون انطلاقه صحيحه. حنا كنشوفوا حتى الطاس حتى هي راه هذوك الاجتهادات القضائيه ديالها راه حتى هي دابا كتدراس وكنشوفوا التوجه ديالها باش يعني استاذ الا فهمت في كاين الخطوره انه الاتحاد الدولي لكرة القدم في المادة 59 شنو كتقول لك؟ كتقول لك بأن الطاس لا تختص في النزاعات التي سبق اللي سبق لمحكمة تحكيمية وطنية مؤسسة طبقا للقانون أن بتت فيها، بمعنى إلا بتيت لك أنا كغرفة التحكيم الرياضية سالينا ومشيتي للطاس كيقول لك سبقية البت راه سالي يعني حيت اللجنه الدوليه الطاس كتعترف بك قبل ما تكون، الا ما اعترفتش بك راه غادي يمشي عندها، وهذا هو الاساس. كاين هذا هو الاعتراف الاساس. الا كان حيت الفكر ديال لجنه التحكيم الدوليه كيقول لك حنا كنشجعوا هاد المحاكم باش كيخفوا علينا، لان كاين واحد لومبوتياج ديال لي زافير في الطاس، مي خاص تكون الاستقلاليه والحياديه عاد كيعطوك اوكي، سينو تمشي عندهم بحال دابا اللجنه ديال النزاعات اللي عندنا حنا في العقود في اي عقد كاين بحال دابا مع لاعب اجنبي كتلقى واحد البند ديال خاص الا كان عندنا شي نزاع نمشيو للجنه ديال الجامعه ديالنا وما نمشيوش لاي محكمه اخرى. وكنشوفوا اي نزاع هنا كيمشي الغد اللي كتلقاه في الطاس. علاش؟ لان كاينين بزاف ديال الامور اللي غادي نناقشوها اللي اي حكم في لجنه النزاعات المغربيه كيف ما كان النوع ديالو غيمشي للطاس غادي تنقدوا. علاش؟ هادشي اللي غنتعرفوا عليه. غادي تسمحوا لي غنمشيو للفاصل الاعلاني، ما غاديش يفوت اكثر من 20 ثانيه ونرجعوا لكم. ذكرونا دائما انتم مع برنامج دواسه. اليوم دخلنا في المسطره وفي القانون وفي التحكيم الرياضي، غنخرجوا من المشاكل اللي هي عمليه وغندخلوا في المشاكل اللي هي في لو فون في لا لوا، في القانون، في العقود، في المساطير، في الاجال، يعني اشياء اللي كتهم الممارسه الرياضيه ولكن في الشق القانوني. راديو مارس، إذاعة الرياضة والموسيقى 100%. الدورة 25 من البطولة الاحترافية القسم أول مباشرة على راديو مارس. الفتح الرياضي تستقبل حسيد أكادير نهار الأحد مع 8 ديال الليل بملعب مولاي حسن بالرباط. الفتح الرياضي حسيد أكادير مباشرة على راديو مارس. راديو مارس، إذاعة الرياضة والموسيقى 100%. عشرة و28 دقيقة على موجة راديو مارس. احنا دائما معكم في برنامج دواسة. السي خليل بوبحي هو الضيف ديالنا، بالإضافة للسي سعيد سملال اللي هو عضو وكذلك مستشار بالمحكمة الرياضية. فإذا عندك شي تعقيب السي سعيد؟ عندي تعقيب غير بخصوص الدرجة ديال التقاليد بالنسبة للطاس. الطاس ماشي درجة ثالثة بالنسبة لغرفة التحكيم الرياضي، لأن القرار اللي كيتصدر في المرحله الاستئنافيه كتعتبر قرار نهائي نافذ لا تعقيب فيه، وبالتالي هاد الطاس ديال الدوليه ماشي درجه من درجه التقاليد بالنسبه لغرفه التحكيم الرياضي. يعني محمد فاخر خسر ابتدائيا واستئنافيا في المغرب، مشى للطاس ربح. لان محمد فاخر ما جاش لغرفه التحكيم الرياضي، لان غرفه التحكيم الرياضي مازال ما بديناش. يعني الصافي ديالكم محمد داز لعندكم انتم القرار ديالكم بكل سوا كان غيكون نهائي. المرحله الاستئنافيه يكون نهائي. غير واحد القضيه، غير بالنسبه للمسطره، اسمح لي قطعتك. بالنسبه للمسطره دابا بالنسبه للعقد النموذجي اللي صدره وزاره الشباب والرياضه، كاين عندنا عقد نموذجي كيف قال سي امين ان هذاك العقد النموذجي كيخضع لمقتضيات القانون ديال 99 65. يعني الرياضي المحترف تخضع لقوانين الشغل بغض النظر على التحكيم الرياضي. الا ما اقتنعش بالتحكيم الرياضي يمكن له يلجا للمحكمه العاديه في اطار وكتطبق قواعد قانون الشغل من تبعيه ورقابه وهذا. بالنسبه لغرفه التحكيم الرياضي كاين فيها بالنسبه على المستوى المسطره كاين المرحله الابتدائيه، المرحله الاستئنافيه. مرحله قبل ما كنجيو للمرحله الابتدائيه كاين مسطره الصلح.
واللي هي ضروريه. بحال في فرنسا كتقول لي برودوم، يعني رئيس تخاصم مع المدرب ديالو قبل ما يمشيو للمحاكم ويجلسوا مع راسهم، كيجلسوا لا شوم دي برودوم، كيحاولوا يصالحوا بيناتهم ويتفاهموا على واحد المبلغ مالي باش يفاصلوا العلاقه بيناتهم. الا ما كانش طرف من الاطراف راضي على هذه العلاقه عاد كان نصعدوا من الناحيه القانونيه. في هذه المرحله ديال محاوله الصلح كيف قال الاخ امين، الى الناس اتفقوا على انتهى النزاع، الناس ما اتفقوش كينتقلوا لغرفه التحكيم الرياضي بناء على طلب ديال احد الاطراف النزاع، لان يمتى كتوضع غرفه التحكيم الرياضيه يدها على القضيه الوقت اللي كيتطلب منها باش تفصل في النزاع بين الطرفين. وهذه الغرفه هي كيف قال السي امين في البدايه ديال الحوار ان الهدف ديالها حل المنازعات الرياضيه بعيدا عن الاشكالات القضائيه وبعيدا عن المساطر القضائيه، وحتى باش يبقاو الناس، لان الطبيعه الرياضيه كتبغي تكون ذاك الود والاخاء بين الاطراف، وبالتالي كيمكن واحد النهار غيعاودوا يتراجعوا، يمكن يرجعوا يخدموا جميع. يعني الا بديتوا نتوما كنضرب على لجنه الاستئناف في الجامعه ما خصهاش تبقى، ولا تولي كدير حوايج اخرى وتخلي لا لجنه الاستئناف ديال الجامعه، لجنه الاستئناف كتعلق بالقرارات التاديبيه. وهذيك القرارات التاديبيه في حد ذاتها النزاعات غيوليو عندكم نتوما تحكم اللجنه اللي في الجامعه، من بعد خصني يجي عندك لا التحكيم كيتعلق بشروط ديال العقد وتطبيق ديال العقد بين الرياضي وبين بمعنى عادل. الا ما كانش في العقد ديالي انه في بند من البنود ولا في فصل من الفصول بانه في حاله مشكل بين النزاعات في الجامعه، غير بالنسبه للعقد وجاوبني باش نفهم. لجنه النزاعات في الجامعه غتولي القرار ديالها نهائي، الا ما عجبكش يجي عندكم. لا انا نورمالمون ما ندوش للاستئناف، وعاد من الاستئناف نجي لعندك. لا هذيك بالنسبه للتاديب كنهضروا على التاديب، ما كنهضرش على التاديب. حنا كنهضروا على النزاعات، على عقد على العقد ديال السي امين، عقد الشغل ديال الرياضي المحترف تاديبي. وي راه غادي تمشي نتوما غادي تحكموا على واحد عنده ماتش وواحد عنده جوج ماتشات. كنهضر على النزاعات. النزاع بالنسبه للنزاع كاين جوج المراحل، كاين قلت لك كتسبقوا مرحله ديال الصلح، وفي حاله الفشل ديالها لان كاين طبقا العقد النموذجي اللي صدرته وزاره الشباب والرياضه تلتجئ للتحكيم الرياضي. هي لجنه النزاعات اللي كاينه في الجامعه. لا مختلف على لجنه النزاعات، غرفه التحكيم تختلف عن لجنه النزاعات. دابا نشرح لك. دابا بيني وبينكم هذا هو السؤال اللي شكون واضح. شرح لي. دابا النزاعات الرياضيه فيها جوج الانواع. كاين نزاعات ذات الطبيعه تاديبيه، وكاين نزاعات ذات الطبيعه ماليه. ياك نزاعات ذات الطبيعه التاديبيه، فكاين النظام الاساسي للجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم اللي حدد اللجان القضائيه. اللجان القضائيه ديال الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم كاينين 4. كاين اللجنه التاديبيه، واللجنه اللجنه التاديبيه الابتدائيه، وكاين اللجنه المركزيه للاستئناف، وكاين لجنه الانتخابات، وكاين اللجنه ديال مراقبه تدبير الانديه. هادو اللجان القضائيه. باللي كنرجعوا القانون اللي كينظم الغرفه الوطنيه لفض المنازعات، اللي هي ماشي لجنه قضائيه، هي بمثابه محكمه الشغل. تتقول لك بان هي يعني العقود اللي ليتيج اللي كيوقعوا ما بين الرياضيين والمدربين والانديه راه اوبليغاتوار، يعني اجبارا خاصهم يدوزوا للغرفه الوطنيه لفض المنازعات. هذه الغرفه الوطنيه لفض المنازعات كتصدر قرار ابتدائي. القانون اللي كينظم هذه الغرفه كيقول لك بان الرياضي اللي متضرر خصو يطعن داخل اجل 5 ايام في هذاك القرار امام اللجنه المركزيه للاستئناف. وباللي كتصدر هي القرار ديال الاستئنافي اما بالتأييد ديال ذاك القرار او الالغاء ديالو والتعديل ديالو. القانون اش كيقول لك؟ كيقول لك بان الرياضي عنده الحق يعني يطعن بصفه انتهائيه ديغني غوكور امام غرفه التحكيم الرياضي، ولكن الى غايه انشائها وتاسيسها عنده الحق يمشي للطاس. هذه في المسائل اللي كتعلق بالعقود اللي قلنا الغرفه الوطنيه لفض المنازعات. اما بالنسبه للمسائل التاديبيه فاللجنه الابتدائيه كتصدر القرار ديالها. لجنه الاستئنافات يعني كيمشي يطعن اللاعب داخل اجل 5 ايام، اما كتأيد ديك العقوبه او لا كتلغيها. عنده الحق يطعن امام غرفه التحكيم الرياضي. علاش؟ لان الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم هي الجامعه الوحيده التي تعترف بالولايه القضائيه ديال غرفه التحكيم الرياضي المغربيه، مع كامل الاسف. دابا حنا كنطالبوا حتى من هذا المنبر الجامعات، لان الجموع العامه قادمه تعدل النظام الاساسي ديالها باش يعترفوا بهذه الولايه القضائيه. بمعنى طونك ما اعترفوش بالولايه القضائيه كتولي نتوما تقريبا في بطاله، لان لا ولات الزاميه. دابا خصهم الجامعه خصهم انهم يدرجوها في القانون، لان الجامعه دايرها في القانون ديالها في النظام الاساسي ديالها. حيت الا بغيتي تمشي تاخذ
الترخيص الترخيص غيقول لك سير تتنص على هاد النقطه الوغ الزاميه. حتى في العقود دابا مشكلش كنقول الذهنيات. دابا العقود الرياضيه خرجت شحال هذه يعني الكونترا تيب اللي كاينه، وكتلقى باقي من الانديه مع الرياضيين كيمشيو يتعاقدوا يمشيو للجماعه ويكتبوا واحد عند كاتب عمومي واللاعب راه هنا خص يعرف اللاعب اللاعب والمدرب. ما بقاش هادشي. لا انا شفت بالطالع شفت بعض العقود خاص الكونترا تيب. لا كونترا تيب عرفتي دابا الكونترا تيب عرفتي لازم مشيتي عند شكون كتحمي؟ كتحمي اللاعب الطرفين بجوج. لا ما بقاش هادشي ما بقاش هذا هادشي ما بقاش ان نتمناو الجامعه الملكيه حنا كنهضروا على الكره بليز او موان الكره الا ما عندكش كونترا تيب ما غاديش يوافقوا لك لا عليه باش نكون فهمتيني. هي راه ماشي اجباريه، راه ماشي ملزمه. الا ما درتيش كونتراتيب حيت المشرع ما دارش تقدر الجزاء، دير الا ما درتيش كونتراتيب غادي نعاقبك. تقدر لا دير سكون ابيل في التزام القانون. ولا- لا تقدر دير لا تقدر دابا دير ان الجامعه كونترا سو سان بريفي، لا. بمعنى قانون يعني كتلائموا على حسب كوميم حنا الاتفاق بينك وبين الطرف شفنا هذه الآخر. المرحله ديال الكاتب عمومي وداك الشيء كوميم كاين دابا كونترا تيب ديال الجامعه كيعمروها الاطراف وداك الشيء. يمكن السؤال حنا كنهضروا على العمل، شنو هو العمل كيفاش غيكون العمل ديالكم نتوما كغرفه ديال التحكيم الرياضي؟ واش نتوما بحال الطاس في نفس الفيلم وغادي ديروا نفس النزاعات والوساطه وداك الشيء، وكيفاش غتتم هذا العمل؟ اذا كنعرفوا في الطاس، وهذا هو الاشكال الكبير اللي عندنا في المغرب، هو الملفات بين 6 شهور وعام. حنا هنا في المغرب لا ما نسولوا الملفات بين لا، 6 شهور، لا. لا الملفات بين 6 شهور و9 اشهر. مزيان. درتي معايا زميل انت كاع قصتي كاع من القانون الحد الاقصى هو 9 اشهر، 9 حنا- اشهر قابله للتمديد لمره واحده في اخباركم اللي هي نتوما 3 اشهر. في اخباركم ملفات في النزاع شحال كيبقاو؟ طبيعي الحال طبيعي. سنوات. اذا حيت الا دزنا عندكم حنا كنعرفوا الطاس ما كتعرفش تسنى نحيدوا من الاشهار من المنحه وداك الشيء. السلام عليكم. وعليكم السلام. عندكم شهر طنطا خلص ما تخلصش موا 3 موا 6 طيح. واش بعدا نعرفوا شنو هو العمل ديالكم كيفاش غادي تدبروا الملف؟ حتى القانون 3009 راه عطى الاجالات قصيره بزاف. كاين اجل ديال 3 ايام، كاين اجل ديال 6 مزيان. ايام، كاين 8 ايام، واش كاين نتوما 10 ايام. قادين تطبقوا هذا القانون؟ نعم قادين، كرة لان القدم الناس الوطنيه. نعم كاين لان كاين ناس محترفين. حيت دابا انت فاش كتقول لي بحال هكا، دابا حنا عندنا واحد السياسه في الجامعه ديال المواكبه ديال فرقه مساكن راه ما عندهمش، نجريو معاهم حكا نخليو لهم باش يريكروتيو ويجيبوا لنا وريقات، وخلص انت باقي عندك النوبه حتى 2023 انت حتى 2024. اذا الجامعه الملكيه المغربيه في الاصل حاله واحد المصيبه كحله ديال الانديه كدير السوسيال. كدير السوسيال، لان كون ما كانش الجامعه كون راه حنا ما عارفين ولا ما غرفه عارفين. التحكيم الرياضي غرفه كتحكم القوانين وكتحكم مصادر. راح دابا كاين واحد التناقض. الهضره ديال العقلية. سي بوبعيد. سي خالد والهضره ديال سي سعيد. سي خالد كيقول لك حنا في المغرب خصنا نديروا حتى حنا المواكبه وبشويه ونجيريو. انت كتقول لي لا نطبقوا القانون. بيان سور. حيت انا الا كنت غنجي عندك وغادي تطبق عندي القانون ما غنمشيش للطاس، حيت عارف ما غتحكم بقاش عليا عندك الحق تمشي للطاس. ما نبقاوش نهضروا على الطاس لان ما بقاش عندك الحق ولا عندك مزيان. القانون. واش غدير بحال الطاس؟ الو غادي نجي تحكم عليا 6 شهور 9 شهور ناخذ لا فلوسي. سي عادل فهمتيني اش بغيت نقول؟ لا هذاك التنفيذ تيبقى في التنفيذ. السؤال اما ديال- انا بالنسبه لي كمحكم غادي تزاد غرفه التحكيميه. كيم خص تطبيق القانون. الطاس كيمشيو تطبيق على الناس الأحكام. لان كيكون كاينه كتابه تطبيق الضبط اللي غتسهل على التنفيذ ديال الاحكام. وتخلي عليهم. لا كاينه كتابه الضبط اللي كتسهل على التحكيم. كاين واحد الجهات حنا اذا جايين ما ليه. غنبقاوش في المواكبه. لا سي عادل باش نوضح لك هذه تفضل. المساله هذه. هي تجربه جديده في المغرب ياك. حنا خرجنا من الطبيعه ديال المحاكم العاديه ديال القصر والزجر والاجبار. حنا ملي كتجي النزاعات كتسوى في اطار حبي ياك. القانون راه واضح كيقول لك ان القرارات ديال غرفه التنفيذ غرفه التحكيم هي قرارات واجبه التطبيق ونافذه. باللي غادي يجي الغرفه يطعن وكتصدر القرار، هذاك القرار بمثابه سند تنفيذي لا غير قابل للطعن. Irrevocable. يمكن لك دير به جميع الاجراءات ديال التنفيذ العاديه اللي هي الحجز واللي هي يعني تمشي مجموعه من الاجراءات ديال التنفيذ العاديه. هذا من جهه. غير هي غرفه التحكيم الرياضي طاس راه ماشي كتجي تجبر النادي باش يخلص. اش كدير الطاس؟ كتبلغ الحكم المعني بالامر والجامعه ديالته. والاتحاد الدولي. والاتحاد الدولي هو اللي كيراسل الجامعه باش نقول الطاس راه ما كتنفذش. عرف شكون اللي غينفذ لكم دونك اللي كيلزم لا انا باش نوضح لك نوضح للمستمعين. مزيان. دونك اللي كيجبر على التنفيذ راه ماشي الطاس اللي هو الاتحاد الدولي لكره القدم دابا اللي كيراسل الانديه شكون؟ فيفا. فيفا هادشي اللي غديروا حتى نتوما. راه جوستومون دابا حنا ملي كتوصل القرار كيتبلغ المعني بالامر
نسخه منه راه المعني بالامر كيبلغ للجامعه. مزيان. حنا عندنا واحد الاشكال في المغرب، حقوق التسويق وحقوق البث. شكون عند من؟ عند الجامعه، وكتعطي للانديه. حيت الا خلينا راه اش كنقول لك العقليه، الا خلينا بالطريقه القديمه راه ما غتخلصش. ما تخلص. دونك لا باللي- النوبه غ- مولا نوبة، دونك مولا نوبة. الجامعه اقصر طريق اش تحجز الانديه كتلقى ديجا الحسابات البنكيه ديالها محجوزين محجوز. لفائده اشخاص اخرين، بالتالي كيبقى المنفذ الوحيد لهذاك اللاعب باش حقوق البث. تبعه هي حقوق البث. راه الاشكال هو عاوتاني نهار التغيير الدينيه ونبداو نعطيو للانديه حق البث، هي تسوق البث ديالها. شكون غيبقى يخلص؟ علاش كنقول لك راه الاحتراف راه منظومه متكامله. حيت حنا دابا هذا الشيء اللي كتهضر عليه انت، حنا راه دايزين لمرحله الشركات. اذا خصنا نعرفوا بان مرحله الشركات، الا بقينا في مرحله الشركات وحنا باقي كنهضروا لا تسنى لا ما تريكريتيش سي لا، عادل. اذا ما غاديش نزيدوا. سي عادل نعرف مثال صغير. سي مرحله الشركات. دابا انا مش كنقول لك ان شي تجربه اللي كنا غناخذوها في المغرب اما نخوضوها بقوامها او لا، حيت الا بغينا ندخلوا الشركات باش نبداو يقولوا لنا راه المغرب راه ولا بطوله وعندهم شركات، راه ماشي هذا هو الغرض ديال الرياضه وتطوير الرياضه في المغرب. خاص ان قبل ما ندوزوا للشركات نديروا بعدا غير الملائمه مع النظام النموذجي كلشي ديال ديال الملائمه. لا غنكمل لك اللعب. دابا يلاه كنوركوا عليهم باش يديروا. راه ماشي كاين عقليات دار القانون نمشي نديروا وفرحان. راه الشركات الصيغه اللي جا بها القانون، راه الممارسه اللي غتثبت بانها راه متجاوز. راه مجموعه من الدول تجاوزات الشركات الرياضيه ورجعات الانديه للنظام القديم ديالها. شوف ارقى التجارب الناجحه في العالم اللي هي فريق برشلونه وريال مدريد. جمعيات. واش هما شركات؟ راه ماشي شركات، راهم جمعيات. وشنو داروا؟ استثمروا، نشئوا شركات اخرى موازيه تابعين للجمعيه كيسوقوا منتوجات اخرى. كتسوق الملابس الرياضيه، كاين المتحف، كاين راه هادشي بغينا نديرو، حنا بغينا نديرو. دابا حنا راه برشلونة الجمعيات الرياضيه شوف تبقى لا انت دابا شوف. لا انا ماشي كنقارن، انا عطيتك غير تجربه. لا التجربه فاش كنعطيو التجربه نعطيو التجربه على قدنا، حيت ما يمكنش نمشي نعطي تجربه ببارسا وانا باقي غارق في الغرق المبين. اذا التجارب ديالنا اذا انا كتفق معايا في الذهنيه، عندنا مشكله عقليات. الذهنيه علاش دابا هذه الجامعه، علاش دابا هذه الجامعه دايره المواكبه؟ حنا جبنا اللجنه ديال مراقبه الانديه، ماليه الانديه، وكان معنا السي طالبي العالمي ياك جا معنا وهضرنا مع خويا. انت كتراقب الانديه، كيفاش نادي عنده 4 مليار ديال الكريدي وكتخليه يريكروتي كتقول لك لا راه كيعطيني الضمانات؟ الشريف راه هذا العام عطاك الضمانات في الشتاء، في الصيف هذوك اللي عطاك عليهم الضمانات غادي يجيو عاوتاني يحطوا النزاعات وهي غاده وعاد هي مازال. قال لك لا حنا كنديروا المواكبه، حيت هو ما عندوش لو بوفوار باش يقول اليوم الرجاء غادي نعاد دير لي ريكروتمون، ما عندوش، ما يقدش. اذا حنا فاش كنجيو نهضروا كنقولوا حنا غنديروا محكمه رياضيه، محكمه رياضيه اللي واخده التفويض ديالها ولا معترفه من عند الطاس. هاد الطاس كتضمن لي انا الا مشيت لها كتضمن لي انه غنمشي لعندها دابا الرجاء شهر ما خلصوش، راك عارف اش غادي يوقع. واش غنمشيو في المواكبه وغنبقاو بهذا النظام ديال المغربي ديال ولا غتكون قاطعه مع المواكبه، ولا غندوزو للمعقول؟ الرجاء اللي ما غادي يخلصوش او اي نادي، شكون اللي غادي يتدخل؟ غتدخل الفيفا وتطبق قانون العقوبات اللي عندها اللي هي غادي نخصم اذا راه الجامعه الملكيه المغربيه خصها ولا الجامعات ولا الجامعات راه خصها تمشي هي في نفس المنحى. خصنا تانسبيراو من التجربه ديال. واش السؤال ديالي واضح؟ حتى الجواب كان واضح. لا حيت انت جاوبتيني بالطاس. واش نتوما غديروا لو رول ديال الطاس؟ غادي تحكم، غادي تصيفط للجامعه، نمشي معاك ضريبه غتحكم، غتصيفط للجامعه تقول لهم الملف الفلاني الفريق الفلاني خصو يخلص المونطون الفلاني. الا ما خلصوش في المده ديال 30 يوم موان 3 من بعد ما خلص في 15 جور موان 6 من بعد عادل. راه الطاس ماشي اللي كتنفذ، سي لا فيفا راه ماشي الطاس. لا انت قلتي لي الطاس كتقول الفيفا. انت ما كتقولش. اسمع انت غتراسل الفيفا ياك؟ لا الطاس كتراسل الفيفا. الفيفا اش كتقول للجامعه؟ كتقول لهم شوفوا خلص ما خلصش قطع ما قطعش طيح. القانون الان في الجامعه الملكيه المغربيه ياك؟ انتم غتحكموا غتراسلوا الجامعات، تراسلوا الجامعه الملكيه المغربيه. المغربيه صاحب المصلحه راه الطاس راه ما كتبلغش الفيفا، راه المحامي ديال الرياضي هو اللي كيبلغ الفيفا. خلي الشكل، لا ماشي راه الشكل مهم، راه الشكل المضمون سي عادل. في الممارسه ديال القضائيه التحكيميه الشكل راه مهم. واخا قول لي الشكل والمضمون ديالكم انتم اللي كيغيكم. حيت الشكل الا كان خاطئ راه القرار غادي ترفض منه. ما فهمتينيش بغيت تقول. انا فهمتك. الرياضي دابا نقول الرياضي اللي ياخذ القرار ديال الغرفه التحكيميه خاصو يمشي يبلغوا للجامعه. شنو المطلوب من الجامعه؟ انه
الجامعات دير لا موديفيكاسيون ديال الكود ديسيبلينير ديالها وتلائموا مع الاجراءات اللي كديرها الطاس في هذا المجال هذا ديال التنفيذ والاجبار على تنفيذ هاد الاحكام التحكيميه. اما غرفه التحكيم الرياضي الى ما مشات تقولهاش انتوما كتحكموا فوالا الى كتولي طرف. لا فهمت، انا فهمتك. انتوما كتحكموا والحكم كيطبق من عند صاحب المصلحه. انا متفق معك، غير واش حنا غنوصلوا لهذا النيفو. نعطيك مثال اشكاليه كبيره اللي عندنا في المغرب، وعلاش حنا دائما كنقولوا بانه اي قرار اتخذته اللجنه ديال اللجنه ديال النزاعات في المغرب غيمشي غيتكسر. علاش؟ لان في القوانين القوانين الدوليه كاين السي عادل الا سمحتي لي واحد المصطلح ما بقاوش نقولوا لجنه النزاعات لان كانت قبل 2015 لان بعد 2015 والمشكل اللي كان وقع للمغرب مع الفيفا في اطار الملائمه ديال القوانين راه لامنا القوانين ديالنا مع الانظمه ديال دابا كاينه الغرفه الوطنيه لفضل المنازعات. مزيان عرف مسائل المصطلحات علاش؟ لان بلي كندويو على لجنه الفضل باقي كنهضروا على الحقبه ما قبل 2015 والهوايه اللي كانت في الجامعه. شنو السميه ديالها؟ شكليه. الغرفه الوطنيه لفضل المنازعات. الغرفه الوطنيه لفضل المنازعات. القانون راه كاين ستاتيو ديالها كاين. القانون ديال الفيفا كيقول بان اي نزاع ريغلومون دي ليتيج شوم ناسيونال ريغلومون دي ليتيج اي نزاع اللي كيربحوا عنده لي 5% ديال الفوائد من نهار اللي كان خصو يتخلص. حنا في الجامعه الملكيه المغربيه وفي هذه اللجنه هذه ما عندنا يمكن الماده 28 من القانون المسطري ديال غرفه النزاعات وحتى الماده 14 مكرر ديال لي ترونسفير ديال لي جوار لي 5% حنا ما كنديروهاش حنا في المغرب هنا. واي ليتيج مشينا ليه الا هو كيحسبوا لك من نهار اللي كان خصك تخلص فيه لي 5%. حنا في الجامعه راك عارف فاش كنمشيو الليتيج حنا عارفين كومون سا سباس لان الانديه غارقه. كاين اللي عنده 23 24 25 وشد النوبه. واش القرارات اللي مهمه اللي ديال المنصفه واش غادي تاخذوا بعين الاعتبار هذه المسائل هذه وغادي تكون نفس القوانين اللي كاينه عندهم عندنا حنا هنا ولا غادي نديروا تكيف ديال القوانين اللي عندنا في المسطره ديال التحكيم؟ خصك تعرف الايجابيه اللي فيها ان الطرفين ديال النزاع كل واحد فيهم كيختار محكم. هذا الفريق مثلا ولا الاربيتر ديالي هذا هو الاربيتر ديالو ورئيس غرفه التحكيم راه كيعين الثالث. يعني كتولوا عندنا هيئه ثلاثيه. اكثر من هذا ان الاطراف هما اللي كيختاروا القانون الواجب التطبيق ماشي المحكم. هذا هو الفرق ما بين القضاء العادي والقضاء التحكيمي. نمشيو في شي قضيه في مسطريه نحاولوا نديروا ان كا براتيك. مثلا انا وقعت عقد مع نادي معين في الكونتراتيب قلنا انه في حاله نزاع اي كونترا كيقول لك في حاله نزاع كتمشي للمحكمه الفلانيه اللي هي اللي غتثبت من الاطراف انه قبل ما نمشيو للمحكمه ولا سميتو في حاله نزاع غنمشيو للغرفه ديالكم ياك وصل لكم يعني الملف. شنو هي الاجراءات وشنو هي المسطره باش نمشيو ونحاولوا نشرحوا للمستمع كيفاش يمكن تمشي هذه القضيه هذه؟ بالنسبه للاجراءات المسطريه الوقت اللي كيوضع المدعي الطلب ديالو بطبيعه الحال كيحط واحد التعويض مسبق في كتاب الضبط اللي غادي باش المصاريف ديال التبليغ هذه كوسيون. واش حددتوها ولا باقي؟ لكن نسب مئويه محدده من وزاره الشباب والرياضه على حسب المونطون اللي مطلوب صادره في الجريده الرسميه. مزيان المهم اللي كيوضع الطلب ديالو كيحدد واحد تحدد ليه رئاسه كتاب الضبط واحد المبلغ المالي اللي كيتمثل في المصاريف اما ديال الخبراء اما ديال هذا. من بعد كيجي كيحدد كنراسلوا هذاك الشخص المدعى اللي كنسميوه حنا المدعى عليه في مركز المدعى عليه. هذا الشخص كنوصلوا ليه ديك الدفعات اللي كيتيرها المدعي خصو يجاوب على داخل الاجل ديال 8 ايام. قبل ما كيجاوب كنوصلوا لهذه المرحله ديال الجواب ولا هذا المدعي كيختار محكم. المدعى عليه كيختار محكم. رئيس غرفه التحكيم كيختار محكم ثالث اللي كيتعتبر هو رئيس اللي كيسير الجلسه. والجلسه دائما كتكون سريه كتكون بحضور ديال الاطراف كيتناقشوا وكل واحد عنده حق. فاش كنقولوا بحال هكا كيختار محكم الناس راه يمشيو غالطين قلت لا راه ديالو غيدافع عليه. لا في اللائحه لا في اللائحه من اللائحه واحد
اللي يمكن كيعرفوا اللي فيها بالكفاءه 17 ديالو، يعرفوا محكم. بالعلم ديالو، يعرفوا لا. راه فيها فائده فائدة. كتكون الاطراف ماشي من نفس واحد عارف لا. انا جايك الدار ديالو. لا من لائحه المحكمين اللي معينين يعني بهذا هذه القانون. اللائحه هذه اللي كتشوف اللي عليها يعني كيكون الراي والراي المضاد، يعني العكس كتكون جوده في وي سا سي نورمال. المهم كيطرحوا الدفوع الى احتاجنا الخبره كيخلص الواجبات ديال الخبره وهذا باش نحدوا، لان غالبا كتلجا الخبره في حاله عدم اتفاق الاطراف باش تشوف المبالغ وهذا، لان الناس هنا كتهضر على ذوي الاختصاص. وي مثلا حنا بالنسبه لنا الا كان بان لنا ان الامر كيحتاج لواحد الخبره كنديروا خبره وكنقيموا دوك الاضرار اللي تعرض لها هذا المدعي وهذا، وبناء على هذا الشيء كنصدروا الحكم ديالنا. هذا الحكم ديالنا الا ما رضاوش به اي واحد من الاطراف تيلجا الغرفه الاستئنافيه. ملي كيتبلغ بطبيعه الحال كيلجا الغرفه الاستئنافيه. الهيئه التحكيميه الاستئنافيه. الهيئه التحكيميه الاستئنافيه. الهيئه التحكيميه الابتدائيه. انتم عندكم درجتين، تقاضي على درجتين. ما فهمتش بشويه. انا نشرح لك. بالنسبه للتقاضي على درجتين بحال القضاء العادي، غير كاينه المرحله الابتدائيه واي طرف كيحس براسو تضرر من ذاك القرار التحكيمي اللي تصدر ابتدائيا في المحكمه ديالكم نتوما. هيئه التحكيم الرياضي. قانون دابا نشرح لك دابا باش دابا كاين الغرفه الاختصاص ما دويناش في الاختصاص. الاختصاص ان هذه الغرفه هذه كتختص ابتدائيا واستئنافيا. ابتدائيا كتختص في النزاعات الناشئه عن تنظيم وممارسه الرياضه. ما نبقاوش كنهضروا غير على النزاعات، ما نبقاوش نشوفوا نزاعات رياضيه بداك الشكل التقليدي. يمكن كتهضر انت حتى دابا خلق المنافسات الرياضيه، تظاهرات. حنا دابا المغرب منظم كوب دافريك وقع شي فيلم. لا هنا مشيت الاجهزه ديال الاتحاد الدولي، لان كاين طرف دولي. لا كنهضروا حنا في المغرب، حنا ما عمرنا هضرنا على اجون اورغانيزاتور دي ماتش لا دي كومبيتيسيون. كنهضروا على دوك النزاعات التقليديه. ما كنشوفوش دابا راه عندنا النزاع التقليدي بالنسبه لاي واحد دابا ما اللعاب مع فرقه او مشغل مع السله جامعه مع تماما جامعه هادو كيتسموا الملفات الانيه. والنزاعات اللي كتكون ما بين لي زاجون جوور مع الانديه وما حتى هما راه يعني حديث اخر اللي بالتالي ما نختازلوش ماشي في العاب تمام. دونك الاشكال اللي كاين قبل ما نجاوبوا على الابتدائي والاستئنافي اللي راه كاين حتى واحد الاشكال في القانون، لانه دابا اللعاب يعني الزامي عليه انه مثلا بلي كان كاين مشكل ديال عقد انه خصو يمشي للغرفه الوطنيه لفضل المنازعات. هي حق ليه. علاش؟ لانه ما يمشيش عندنا للغرفه غيفوت عليه درجه من درجات التقاضي. يعني خصو يمشي للجامعه، تقدر تنصفوا الجامعه وما يجيش عندنا. وإلا ما نصفتوش الجامعه ابتدائيه هذاك اللي ما تنصفش هو اللي يجي عندكم راه تماما فهمتيني. وبالتالي حنا كنهضروا على العقود العاديه، العقود الرياضيه راه ما دويناش حتى على مثلا دابا ولا متدخلين اخرين في تنظيم المباريات. فهمتيني. ما بقيناش كنهضروا على التنظيم العادي. كاين حتى بحال دابا التوقيف ديال الانديه، طيح فرقه، حيد فرقه لقب، كاين بزاف ديال لي الطاس كتهضر على مثلا حقوق دغوا تيفي، حقوق البث التلفزي كتبث فيهم الطاس. حنا ما كنبثوش فيهم. علاش؟ كيقول لك راه عنده طبيعه تجاريه. فهمتيني. الطاس لا كتقول لك بانه النزاعات عندها بصفه عامه هي جميع النزاعات المرتبطه بالرياضه. سي نورمال، لان عندنا حقوق البث واحد غادي نقول سي نورمال غادي يمشي ليه. حتى دابا النقاش اللي مطروح على مثلا الملكيه الفكريه، واش الرياضه المباريات كتدخل في خانه الحقوق الملكيه الفكريه والحقوق المجاوره، واش غتخضع للحمايه ديال اتفاقيات بيرن. كاين حتى مشكله ديال بعض الانديه اللي الاسم ديالهم واخدين وحدين اخرين، بحال دابا انا بحال دابا كاسي ام بوان كذا واحدين واخذوا اللوغو ديالك. هذا نقاش. حنا في المغرب مازال الانديه ما كيتحلوش. فهمتيني. راه كاين مجموعه من الانديه كتعرض مثلا القرصنه ديال لا كاين العكس. شوف القانون خصو يجي باش يساهم في تطوير الرياضه ماشي في العرقله ديالها. دونك قلنا ان غرفه التحكيم الرياضي عندك كتختص ابتدائيا في التنظيم وممارسه الانشطه الرياضيه. القرارات اللي كيصدروا عليها مثلا لا رياضي مع نديروا حنا شركه رياضيه مع واحد المدرب مثلا ما موفوش بالالتزامات ديالهم، فهو يمكن له يجي مباشره. كاين شرط تحكيمي يمكن له يجي عندنا مباشره، ما يمشيش للغرفه الوطنيه لفضل المنازعات، على اعتبار انه راه كاين واحد الشرط. يعني كاين الفصل في القانون واحد لا كلوز كاينه لا كلوز في العقد النموذجي كاينه تماما. دونك يجي عندنا هنايا القرار الا ما عجبوش الابتدائي يطعن في الاستئناف عندنا، والقرار راه نهائي. غير هو حنا كنضمنوا انه راه المسطره هي سريه. الفرق بين علاش بامكانك تمشي للمحكمه العاديه، ولكن المحكمه العاديه الا مشيتي ليها غتبقى الملف واحد المده طويله، غادي تلقى ما كاينش التخصص، كاين المساله ديال العلانيه
لانه جالسوا كيتفرجوا فيك عباد الله. حنا كنعرفوا ان الرياضه هذه من الخصوصيات ديالها هو ان خصها يبقى الامور يعني على الوحده ديال الرياضه سريه. لان مثلا نعطيك مثال، لاعب اليوم يعني في نزاع مع واحد النادي، راه بعد واحد السنتين غيجي يوقع لنفس النادي، وبالتالي خص تبقى ديك الحبل الود. يمكن بعض القرارات كاينين بعض الناس اللي ما كيمشيوش حتى للاستئناف، حكم ابتدائي ومن بعد انا نمشي ديريكت للطاس. لا ما عندوش الحق. عنده الحق الا انا بينت بان ما كايناش استقلاليه في الحكم. لا ما عندوش الحق. علاش؟ شرح لي في المسطره ديالو. كاينه مسطره وكاين الناس ملتزمين الحياد، المحكم راه ملتزم بالاستقلاليه والحياد ديالو. الا انا بينت بان ما كايناش استقلاليه في الحكم سي عادين يمكن لي غيمشي القضاء العادي، غيمشي القضاء العادي، القضاء المغربي. من اختار لن يرجع. هذه قاعده في القانون بوحدو. القضاء العادي يقدر ما يعترفش بك انت كاع، يقول لك انايا قانون ديالي انا نطبق. هذا قانون، هذا راه قانون الاسمى بالنسبه للبلاد. وعدنا حنا انتم ماشي محكمه، انتم غير هيئه تحكيميه. الوغ انا لا مشيت للمحكمه الوغ كنتخطى جميع الامور اللي ما خصنيش نديرها. وعندك عقد كيقيدك، عندك عقد نموذجي كيقيدك. يعني في الكونترا تيب اللي غادي توقع مع الجامعه ديال الكره مثلا، اختصاص المكاني كيقيدك. كتكون ذاك الفصل الاجباري ديال في حاله نزاع طن خصك تمشي بالضروره لهنايا. هو سؤال الاستقلاليه. عندنا واحد المسطره كتسمى مسطره التجريح، بحيث انه بلا ماشي لما بان لي ماشي الا ما بانش لك هذاك المحكم مستقل ولا عندك تصاور ولا عندك اثباتات ان واحد جا كتجرح فيه، والقانون واضح كيقول لك ان جميع اللي تبتي هذيك المسطره كل اللي دارت واخا يكون حكم صدر قرار يعني تحكيم باطل في داخل اجل 7 ايام يعني تقدر تريكوزي بيان سور وتعاود المهم هذه القضيه اللي هضرتي عليها عجباتني ديال الاجال، وهي مهمه عندنا حنا بعدا في الكره، حيت الاجل الناس تقدر تموت بالجوع. عندنا حنا الغداء مهمه. عادل اعطيني اجل ديال 45 ثانيه ندوز لها بي برج عليك. راديو مارس، إذاعة الرياضة والموسيقى 100%. حلبة سباق الخيل بمراكش ترحب بكم يوم الأحد 21 أبريل ابتداء من الساعة 2 زوالا بمناسبة يوم الإمارات العربية المتحدة لسباقات الخيول العربية الأصيلة. العديد من الأنشطة للصغار والكبار في انتظاركم. الدخول بالمجان. يوم الإمارات العربية المتحدة لسباقات الخيول العربية الأصيلة من تنظيم الشركة الملكية لتشجيع الفرس سوغاك. الجولة 25 من البطولة الوطنية الاحترافية مباشرة على راديو مارس. يوسفية برشيد غادي تستقبل المغرب تطواني نهار السبت مع 4 بملعب البريد البرشيد. يوسفية برشيد المغرب تطواني مباشرة على راديو مارس. راديو مارس، إذاعة الرياضة والموسيقى 100%. هذه 10 58 دقيقه والله الا مشينا ساعه في القانون وفي الاجراءات وفي المسطره. انا باقي بالسؤال ديالي. نستافدوا انا فلان من فرتلان وقعت مع واحد النادي معين واحد العقد. الشرط ديالو هو انه في حاله نزاع بيناتنا فعاود نمشيو يعني المسطره اللي كتجمع اي مشغل ولد الحرفه اللي معاه الاجر ديالو، غادي نمشيو للمحكمه ديال التحكيم الرياضي. شنو هما الاجل باش ندفعوا الملف، شنو هي المسطره، وكيفاش يمكننا نتصوروا ان هذه القضيه تحل في اقرب الاجل. انتم واش مضبوطين بالاجل عكس مثلا حنا كتعرفوا القانون في المغرب، راه المحكمه كتمشي وكيقدر تخبر القضيه مده طويله ومن بعد نمشيو للاستئناف ومن بعد نمشيو للمجلس الاعلى وهي غاده. انتم في الواقع ديال الرياضه كيفاش غتكون الامور؟
بالنسبه للواقع ديال الرياضه راه قلت لك سابقا ان الاجل عندنا 6 شهور قبل التمديد مره واحده اللي هي 3 بمعنى- شهور داخل اجل 9 بمعنى اشهر في 9 شهور بين ما ابتدائيا واستئنافيا باش بين الملف توضع عندكم وتحكم فيه 9 شهور. هذه اقصى 6 مده شهور 6 شهور اولا 6 شهور قبل التمديد مره واحده استثناء الا كان شي قضيه معقده معقده أو مستنفة. تعذر شي يعني غالبا 6 شهور راه كافيه لفض النزاع. علاش؟ لان اولا المسطره حضوريه. كيف يرفع الامر الى غرفه التحكيم الرياضي؟ واحد الرياضي مثلا تضرر، عندنا جوج طرق، يا اما غادي تكون غتجي كمرحله ابتدائيه غدير مقال ديال الدعوه، غديروا انت ولا المحامي ديالك؟ طب شوف القانون واضح، اما يديروا اما المحامي او اي شخص يؤجرك عنده ملم بالميدان الرياضي ولا هذا ماشي مفروض فيك دير المحامي. اما المعني بالامر بطريقه شخصيه، او لا يمكن له يدير الرياضي مثلا ماناجر ديالو، شي واحد اللي فاهم هذاك الليتيج اللي كاين، او لا يستعان بمحامي. شريطه يكون واحد التوكيل اللي هو مكتوب باش توضع في الملف. خصو يحدد واحد المجموعه من الاجراءات الشكليه نص على القانون، الاسم ديالو، العنوان ديالو، الصفه ديالو واش مشغل ولا اجير، الطرف الاخر اللي كيتنازع معاه الاسم ديالو، العنوان ديالو، الصفه ديالو، موجز الوقائع، القانون الواجب التطبيق شنو كيطلب. هذا المذكر هذا غيوضع في كتاب الضبط، غيخلص على الرسم ديال كتاب الضبط اللي هو 1000 درهم، ثم غادي يوضع واحد المسبق ديال الاتعاب اللي كيحدو رئيس الغرفه بناء على القرار، بناء على القرار ديال المصاريف اللي هو منشور في الجريده الرسميه. هذه الطريقه الاولى، كاين المقال. كاين الطريقه الثانيه اللي هي الاستئناف، الطعن في قرارات صادره عن مثلا اللجنه الوطنيه، الغرفه الوطنيه لفض المنازعات، او اللجنه المركزيه للتحكيم، اللجنه المركزيه للاستئناف، كالطعن داخل اجل 10 ايام بلي توصل هذاك الرياضي، اللي كنقولوا رياضي يقدر يكون مدرب، يقدر يكون لاعب او جمعيه، او باللي كيتوصل بهذاك القرار عنده اجل ديال 10 ايام باش يطعن فيه. كيجي لعند الغرفه ديال التحكيم الكتاب الضبط، كيدير واحد التصريح، كيكون واحد النموذج كيدير تصريح بالاستئناف، غير خصو يديروا داخل اجل 10 ايام. الا ما داروش داخل اجل 10 ايام بين القرار والطعن للاستئناف من تاريخ التبليغ وسميتو كيف كنعتبر الا ما كانش تاريخ التبليغ هو التوصل بالقرار. الجامعه دابا عن طريق نوتيفيكاسيون عن طريق دابا الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم، عن طريق الكاتب العام، الكتابه العامه ديالها راه كتبلغ جميع الرياضيين بالقرارات اللي كتصدر ضدهم، اللي كتبلغ به وكتوقع كدير لاكيوزي دو ريسبسيون، عندك كيتفتح لك اجل ديال 10 ايام، ما كيتحسبش اليوم الاخير. واش الميل فالابل ولا لا؟ لا بطبيعه الحال اي وسيله من وسائل الاثبات راه الا كانت الجامعه كتواصل عندها حتى خصها تكون غير الاثبات، لا بروف كوم كوا بانه راه كاين، راك توصلتي لا اكوزي دو ريسبسيون راه توصلتي بها. دونك في هذه الحاله عندك اجل ديال 10 ايام، ما كيتحسبش اليوم الاخير واليوم الاول، يعني كتولي عندك 12 يوم. الا كان صادف يوم الجمعه راه كتبدا حتى نهار الاثنين. الاجراءات العاديه في التقاضي، وهذاك التصريح من بعد خصك توضع واحد المذكره داخل واحد الاجل معين اللي هو قصير، ربما 3 ايام او 6 ايام، كتوضع واحد المذكره عاوتاني كتشرح فيها المستأنف عليه شكون هو، الصفه ديالو، الهويه ديالو، كدير عاوتاني موجز الوقائع، شنو كتعيب على ذاك القرار المطعون فيه، شنو كتطلب في المطالب ديالك. من بعد كيتبلغ المستأنف عليه، كتبلغوا غرفه التحكيم، خصو يجي ويختار محكم، والمستأنف يختار محكم. دابا في هذه الحاله الاستئنافيه، اسمح لي قطعتك استاذ، في الحاله الاستئنافيه المستأنف كيختار محكمين والمستأنف عليه محكمين، لان الغرفه الاستئنافيه كتكون من 5 اشخاص. داكور. دونك بريمير انستونس انتوما 3 دوزيام ابيل 5، واللي شارك في المرحله الابتدائيه ما عندوش حق يشارك في المرحله الاستئنافيه. صحيح. لان في الغرفه الاستئنافيه المستأنف كيختار محكمين، المستأنف عليه محكمين، ورئيس الغرفه كيختار محكم، وهذاك المحكم اللي كيختاروا رئيس الغرفه هو اللي كيترأس الجلسه والتسيير ديالها. وهاد القواعد هادو اللي رجعتي المدونه ديال التحكيم الرياضي النموذجيه الصادره عن الطاس، فهي يعني ماخوذه بواحد النسبه ديال 80%، يعني هي موازيه للتحكيم على المستوى الدولي. اللي المؤاخذه اللي عندنا على المرسوم حتى المساله ديال جوج اونيك هي اللي خصها تكون، لان غتكون كثره الملفات خاصه تكون في الاستئنافات. كاين شي قضايا اللي كتطلب جوج اونيك، جوج اونيك، بحال الطعن في القرارات الاستئنافيه مثلا ديال الغرفه الوطنيه لفض المنازعات، ما يمكنش دير 3 المحكمين وكل طرف، لان تبت فيها ابتدائيا واستئنافيا، وكطعن اخير امامنا ربما بعض القضايا كتحتاج غير محكم. بالنسبه للمراحل، دابا انا غادي نمشي، انا متضرر غنمشي للجنه النزاعات ياك، غادي ابتدائيا واستئنافيا، من بعد ما عجبنيش القرار، واش انا فاش غادي نجي عندكم دابا غيولي القرار قرار ماشي بيني وبين الطرف اللي معايا، غيولي بيني وبين القرار،
بين لانستيتو القرار اللي ما عاجبنيش، واش غنجي ندوز عندكم نتوما حتى نتوما جوج مراحل ولا مرحله واحده كتجي القرارات الاختصاصات ديال الغرفه انه يمكن الطعن امامها استئنافيا في القرارات الصادره انتهائيا عن الغرفه. اذا غادي نجي نحكي ماشي نعاودوا لا الهيئه الاستئنافيه مباشره بخمسه محكمين. كيولي هذه ما سمعتيهاش بخمسه محكمين ماشي ثلاثه، خمسه. يعني كتجي كتعزل جوج والطرف الاخر كيعزل جوج، كنوليو خمسه. يعني راه القانون ديال المعقول غيكون لو جوج يونيك غيسرع في يعني القضايا، بعض القضايا المحكم الواحد غادي يسرع في بعض القضايا. كنقولوا انه كباحث كنقول بانه راه بعض القضايا خاصها جوج يونيك. في اوروبا والدول المتقدمه الجوج يونيك هذه زوينه. الجوج يونيك دخل حتى في القضايا في توسكي ديسيبلينير. طبيعي شتي مثلا عادل عطاوك جاتك 4 صفرات وانت ريكوزيتي وحده فيهم بان لك انه ظلمك فيها الحكم، كتمشي لاستئناف الجامعه وتقدر تمشي للتريبيونال كيسميوه تريبيونال ادمينستراتيف سبورتيف في اسبانيا مثلا، وهو كي نو جوج با سور لو فون يجوج سور لا فورم. بحال حنايا مع الكاف في القرار فكان سور لا فورم، ان القرار فاش تخاد بواحد المعايير اللي ما كايناش في القوانين، وداك الشيء علاش ربحنا حنايا كان ذكاء. حيت لي فيز دو فورم مهمين بزاف كثير. الا ما كانوش كلشي كيريف. المهم انا غنعطيك واحد لوكا. شتي في المعهد العالي للقضاء اول حاجه كيعلموها هو الشكل، حيت هو البدايه هو المهم. حيت غلطتي غير في حاجه اما الموضوع انت كمحكم او كقاضي انت مسؤول عليه. يمكن تخطا يمكن تصيب، ولكن الشكل ما خصكش. نعطيك جوج ديال الحالات عادي وقعوا مؤخرا. الحاله ديال باريس سان جيرمان بور لو فير بلي فينونسي، الهيئه اللي ريكوزات القرار الاولاني ديال اليوفا على الفير بلي فينونسي لباريس سان جيرمان ما دفعتوش في الاجال اللي كي نص عليه القانون. اقول لهم احنا ما غنشوفوش كاع في المضمون لان انتم ما حطيتوش في الوقت. الحاله ديال واحد اللاعب ديال برشلونه في ماتش ديال لا كوب ديال الملك في اسبانيا ضد ليفانتي والبارح، لاعب عنده افيرتيسمون مع الفيليال ديال برشلونه، جامع 4 مطرود وما عندوش الحق يلعب الماتش. ليفانتي ما دفعتهاش في المده اللي كينص عليها القانون 7 ايام. المحكمه راه شافتها قالت لهم عندكم الحق، ولكن ما غاديش نقصي برشلونه من ما احترمتوش لان ما احترمتوش المساطير القانونيه. شي اسبانيا ديك التجربه الاسبانيه هما متقدمين حتى في هذه المساله ديال تسويه النزاعات. عندهم المحكمه الرياضيه تابعه للجنه الاولمبيه الاسبانيه الوطنيه، وعندهم المحكمه الاداريه الرياضيه تريبيونال ادمينستراتيف سبورتيف لما تابعه للمجلس الاعلى للرياضه. هذه جميع النزاعات المتعلقه بالانتخابات لا ديال الانديه ولا ديال الجامعات ولا كدوز، ما تمشيش المحكمه الاداريه كيف ما عندنا احنا او المحكمه الابتدائيه. فهمتي؟ يعني راه الممارسه، لان اسبانيا سنوات من الممارسه، وهما دابا بحال كنقولوا حنا ديك الممارسات الفضلى. حنا في المغرب ربما حنا كنعرفوا ان في المغرب دابا شوف النزاعات دابا اللي كتوقع في الجموع العامه راه كلها كتنشر في المحاكم وما كنخرجوا حتى نتيجه. دونك ملي غتكون عندنا شي انستونس بحال دابا جموع عامه ما فيها لا تصويت لا على تقرير مالي لا على تقرير ادبي، وكيجي رئيس اخر وكيبدا وكيمشي والاخر مشى الله يسهل عليه. شوف هما العائله حيت الرياضه بغينا ولا كرهنا كتبقى عائله كبيره. بلي كتكون عندنا هيئات حتى اداريه متخصصه غير في التسويه ديال هاد النزاعات هادو، راه حتى بغيت نسولك على هاد لوكا اللي دابا ديال القنيطره دابا قنيطره كان كومبلو. ما نقولوش كومبلو بقى شي حاجه. لا شوف هو كان وشي كومبلو، وكان واحد اتفاق بين جوج الاطراف باش يبقى واحد الطرف مزيان. طلع كان اتفاق بين الطرفين باش يبقى طرف. انت شوف هذاك الطرف اللي بقى انت شوف هذا حميد الرويسي رئيس، نعم، وانا وامين بيروك معارض. تعشينا كريدا العشاء وداك الشيء، واتفقنا على انه غادي نطلعوا للجمع العام وغادي نخليو حميد الرويسي رئيس مزيان. مع العلم انني انا ما مخلصش لاديزيون ديالي، ولكن في الورقه كاينه سميتي مزيان. دخلنا للجمع العام، حميد الرويسي تايق فينا، امورنا واضحه، دخلنا درنا لقينا بحيدناه. مشيت انا رئيس، وليت انا رئيس، مشينا خدامين كنشريو في اللعابه، شرينا الماتشات، درنا العقود، سينينا، درنا كل شيء، غادا كنسيروا الفريق يوميا وداك الشيء.
انا حميد الروسي بقى فيه الحال غدرتوني يا خاجي نوريكم شاد علينا الحجه مشى للمحكمه قال لهم هذا السيد اللي طلع رئيس بلاصتي ما مخلصش لا ديزيون ديالو ها هو في الورقه مكتوب نتحدى يجبد لي باش خلص القانون واضح الا بغيتي تخلص خصك تحط الشيك ديالك ديال 20 ميل ولا ديال 10 ميل ولا ديال 1000 درهم ما شغلناش تحطو ما عندكش الحجه لا تخاص باش خلصتي فاش طلعنا للمحكمه ارى لينا باش خلصتي انا راه مخلصها انا سميتي كاينه اعطينا باش خلصتي ما خلصتيش جمع عام لاغي يا وديك 9 شهور اللي ديك 9 شهور اللي تجري جرينا عليها تشري فيها اللعابه وتخسرت فيها فلوس من خزينه الفرقه ودابا القرار خرج هذه الشهر ولا شهر ونص وغادا علاش كنقولوا ان راه مشكل العقليه ما بني على باطل فهو باطل. العقليات وكيف غنديروا قانونا القانون لا يحمي لا المغفلين. ولكن اسمح لي ما بني على باطل هو باطل وهاد اللعابه اللي تشراو اللي خصهم يتخلصوا وهذا المدرب اللي تم التعاقد معاه وهذا السيروره الاداريه هذوك ما كيتواجهوش بهذه القضيه لا شغلهمش هما ماشي شغلهم هما غير بالنسبه لهاد النزاع هما بين تابعين للنادي هما غير تابعين ولكن بحال النادي. دابا نعطيك مثال صغير زعما بعض الطرائف خصوصا النادي القنيطري كنجيو الجمع العام خير وسلام كندخلوا الجمع العام كنجيبوا واحد التقرير مالي بلاتي السعادي الا ما كنتكلم على واحد النادي حنا كمحكمين في هذه غرفه التحكيم الرياضي ما يمكنش نعطيو راينا لان غدا ولا بعدو يقدر يتطرح النزاع لان هذا النزاع دابا كنسمعوا فريق اخر ماشي بعدين عرفتي كيتسمى هذه سبيل الاستئناس الاستئناس فريق اخر بدون ذكر عندنا اسماء واحد المبدا في القضاء بصفه عامه هو القاضي لا يقضي بعلمه واخا تعاود لي واقعه انا كنشوف شنو كاين سي نورمال سي نورمال دابا انا نعاود لكم بحال الاستئناس فريق كيجي حنا عارفين القانون باش التقرير المالي خصو يكون خص التقرير يكون فيزي وابروفي وداك الشيء كنجيو حنا للجمع العام كنجيبوا التقرير المالي 2 ورقات ولا 3 ورقات كاع الا درنا الجميل ما فيهم والو كنعطيوهم للناس في الجمع العام ما فيش ديون كاع كاينه ها شنو في الجمع العام مندوب ديال الجامعه ديال الجامعه كاين مندوب ديال الوزاره كاين هما كيكونوا ملاحظين ولكن حنا نقاش اخر ملاحظ ما فهمتش هذا الملاحظ انا كنعطيك الفلوس فعود فاش تعطيني الورقه كتجي كتشوف العابات وكتشوف وكتسكت ماشي مشكل تسكت ومن بعد تمشي دير التقرير وتعاود ماشي ولكن تمشي تسكت ولا عين شافت لا قلب وجه هنا فين كاين المشكل التقرير المالي الجامعه كتقول لك الا ما كانش فيزي من عند محلاف وداك الشيء ما كيتقبلش وكنشوفوا سنوات وحنا في الجمعه العامه كتحضر لها الصحافه وكناخذوا النسخ الملفات الماليه ديال الانديه ولا التقارير الماليه ما مسينيه ما ابروفيا ما والو من المحلفين وداك الشيء وغادا الامور وصافي وبخير. شتي جبت لك الموضوع ديال الجمعه العامه فين مشينا والله ما علاش كنقولوا بان راه المغرب عندنا مشكل ديال تراكم سنين راه الا بغينا نطوروا خاصنا نغيروا الذهنيه حنا غادي نغيروا غنبقاو محتفظين بالعقليه ديال راديو ماس ما غنغيروهاش لان هذه وقت لا بوب عندنا دقيقه ونص وما نرجعوا لكم باقي نتكلموا على عدد القضايا اللي دخلوا عندكم شحال قضيه دخلت لحد الساعه ما نقدر نقول لك ان كاينه وحده لان راه باقيين امور داخليه باقيين الاعداء القانون الداخلي دابا راه حنا اللجنه الاولمبيه باش تعطي رايها فيه لان حنا تابعين لها كاينه قضيه وحده ولكن انا قلت لك الموسم المقبل لان حنا بدينا في وسط الموسم المقبل يعني راه غادي ما غاديش تحكوا راسكم من ناحيه علاش لانه راه سيتم اشعار جميع الجامعات الملكيه اللي حنا كنهضروا على الكره لان الاكثر شعبيه في المغرب راه كاين نزاعات كبيره عند جامعات اخرين اللي زعما الله يحسن هذه 11 و13 دقيقه فاصل اعلاني وما نرجع لكم. راديو مارس إذاعة الرياضة والموسيقى 100%. الجولة 25 من البطولة الوطنية الاحترافية مباشرة على راديو مارس. ملعب المسيرة بأسفي غادي يحتضن مباراة أولمبيك أسفي والجيش الملكي نهار الأحد مع 6. أولمبيك أسفي الجيش الملكي مباشرة على راديو مارس. بغيتوا تطوروا الفلاحة ديالكم وتتعرفوا على التقنيات الجديدة في العالم الفلاحي؟ عندكم أسئلة وكتنتظروا الأجوبة من الخبراء والمهندسين الزراعيين في هذا القطاع؟ كتواجهوا صعوبات ومشاكل في المسارات التقنية وما عارفينش كيفاش تغلبوا عليها؟
موعدكم في المعرض الدولي للفلاحة بمكناس من 16 إلى 21 أبريل 2019 برواق مجموعة OCP باش تكتشفوا العروض والخدمات اللي كتقدمها آلية المثمر من أجل تطوير فلاحة مثمرة ومستدامة وقادرة على خلق قيمة مضافة. الخبراء والمهندسون الزراعيون كينتظروكم للإجابة على جميع تساؤلاتكم وتعريفكم بالحلول المبتكرة والتكنولوجيا اللي تم تطويرها في إطار آلية المثمر اللي كتعتمد على مقاربة علمية كتمكن الفلاح من اتخاذ القرارات الصائبة بكل سهولة وبالتالي الرفع من المردودية الفلاحية. ما تنسوش الموعد من 16 إلى 21 أبريل 2019 بمكناس برواق مجموعة OCP الشريك التاريخي للفلاحة والفلاحين بالمغرب. Retrouvez tous les vendredis à 9h10 les pronos des courses hippiques marocaines sur Mars Attack en partenariat avec la Société Royale d'Encouragement du Cheval, SOREC. راديو مارس إذاعة الرياضة والموسيقى 100%. دائما معكم برنامج الدواسة. اليوم دخلنا في التحكيم الرياضي مع الضيفين ديالنا السي خالد بوبحي والسي سعيد سملال اللي هما اعضاء محكمه التحكيم الرياضيه اللي تم انشائها بموجب قانون 3009. دخلنا عادي في ديكا براتيك. كاين فرق بين لو كا ديال اللاعب مغربي مع لو كا ديال اللاعب اجنبي. يمكن لاعب اجنبي يجي القرار في 21 يوم يمشي ديريكت للطاس. اللاعب المغربي كاين القانون ديال الجامعه هو اللي كينظم هذه القضيه كسي خالد. بطبيعه الحال فبلي الطرفين ديال النزاع اللي كيكون احدهما اجنبي فكيحميه القانون الدولي ديال الاتحاد الدولي لكره القدم فيفا. ولكن بلي كيكونوا الطرفين فاش غتكونوا نتوما المحكمه ديالكم واش غيبقى يمشي للطاس ولا نو؟ شوف هو مبدئيا عنده الخيار الا جا الطاس المغرب او المحكمه التحكيميه الرياضيه المغربيه وصدرت القرار ديالها راه نهائي. الا مشى للطاس غيقولوا له راك تقاضيتي امام. غير هو حنا كنعرفوا ديك العقليه ديال اللاعبين الدوليين كيكونوا عندهم دي ماناجر اللي هما في بعض الاحيان ماشي مغاربه وبالتالي كاين واحد المبدا ديال الحيطه والحذر من كل ما هو لحد الساعه مادام ان المحكمه التحكيميه الرياضيه المغربيه مازال ما بداتش كتفعل على ارض الواقع بشكل. حنا كنهضروا تفعلات الى تفعلات واش عنده لو شوا؟ عنده الحق واخا اللاعب المغربي عنده لو شوا مغربي. سؤال اللاعب المغربي دابا قلنا لاعب اجنبي غادي يجيني القرار 21 يوم مشي للطاس. هذا في لارتيكل راه 4 راه باين 21 من لا ريسبسيون ديال القرار. تخيل بيان انا لاعب مغربي جاني القرار واش انا نمشي للطاس عندي الخيار ولا ما عنديش؟ لا في هذه الحاله خصنا نميزوا بين العقود. اذا كان العقد تبرم على المستوى الدولي وعنده يعني مع هذاك الاجنبي راه كندير عقد نموذجي للجامعه. الا درت عقد نموذجي للجامعه ملزم باش نجي للجامعه لان هذاك الجامعه حكمت عليا في لجنه النزاعات جالي 21 يوم مشي للطاس. من حقك راه نفس العقد ديال شيكاتارا ولا ديال باماكو ولا ديال اي واحد نفسه ديال علاش غادي نمشي للطاس وانا مشيت عند غرفه التحكيم وكل شيء علاش غادي نمشي للطاس وانا جيت عند غرفه التحكيم؟ دابا فهمتك ماشي انا علاش هذا السؤال. انا ما كنهضرش على السؤال كنهضر على القانون. من حقه انه يجي غرفه التحكيم المغربيه داخل 10 ولا انا جيبور. هنا كنرجعوا لطبيعه كنرجعوا للعقد. علاش في لا جوريسبريدونس في العقد تيحدد لك الاختصاص المكاني لان العقد راه كيصوبوه ناس خبراء في المجال الرياضي. كاين العقد تيب دابا ديال كاين نموذجي العقد تيب ماشي كيصايبوا لي شي واحد كلنا بحال نفس. لا ولكن كاين هذيك الاختصاص هو الا اختار في الاختصاص اتفقوا على ان غادي تكون الطاس ديال المحكمه الدوليه غادي تمشي للمحكمه الدوليه في هذاك العقد. هذاك البنت اش كيقول بانه اي نزاع تبت فيه اللجان التابعه للجامعه اللي عندها العقد. صحيح. وفي الاصل كنسالي حيت انا الا مشيت للطاس ديجا 5% ضامنها انا ديالي. هنا ما كايناش. الو في الاصل انا الخيار الوحيد اللي عندي هو غنمشي للطاس. سي نورمال حيت غتحكم ليا قبل الطاس السعادين نتخلص قبل الطاس. اللاعب اللي كيكون اجنبي راه كيمشي للجنه فض المنازعات على مستوى الفيفا. ماشي الغرفه الوطنيه لفض المنازعات. الا اختار انه يجي للغرفه الوطنيه لفض المنازعات المغربيه خصو يكمل المسطره ماني اختار لا يرجع. حيت دابا مجموعه من النزاعات ديال اللاعبين افارقه ما تعرضاتش على الغرفه الوطنيه. ما كيمشيش كاع كيمشي ديريكت كيمشي للفيفا لجنه النزاعات ديال الفيفا. يعني ما كيثقش في الاجراءات او في المسطره المغربيه
فكيفضل هو والماناجر ديالو يمشي ديريكتومون للفيفا. علاش لان جميع لا بليبار، ما نقولوش جميع، مي واحد النسبه كبيره ديال النزاعات اللي تخسروهم هاد الاجانب هنا في المغرب فاش كيمشيو للطاس كيربحوا. سي صا علاش كيقول لك انا علاش غنبقى واحد العامين في اللجنه ديال المغرب وغادي نمشي للفيفا، غتحسب لي من النهار اللي كان خصني نتخلص. ها واحد. ثانيا غادي نربح لان القانون نعطيك مثال صغير. دابا كلشي كيهضر على لافير ديال محمد فاخر. محمد فاخر خسر ابتدائيا واستئنافيا في المغرب. المشكله اللي كانت واللي ما كانوش كيزعموا عليها الاطور واللاعبين هي لو بري. فاش كتمشي للطاس كتجيب كتخلص واحد 30 ثمن غالي، خص بعدا يكون عندك الفلوس تحتك صحيح وتكون بخير عليك باش تمشي. الوغ هذا هو اللي كان وتمشي تختار ان اربيتر خصك تجيب محامي يكون محامي كبير مختص في الميدان، مختص وكياخذ لك في النسبه. لا ولكن راه كاينين محامين حتى مغاربه وكينوبوا على لاعبين مجتهد. محمد مغربي واستاذ مجتهد واحد كان في لجنه النزاعات، عارف حافظ القانون ومشى. لا غير هو السي عادل راه حنا بعد دابا حنا كنعطيو راينا ولكن ما عندناش الملفات، ما عرفناش اشنو وقع. الحيتيه ما عرفناش. قدر السي محمد دلب وثائق اخرى امام الطاس. لا انت ما كاينش وثائق اخرى. ما عنديش اطلاع على عندنا التصريح ديالو لو بغيتي ندوزوه لك، داز معانا نفس لوكا، نفس الوثائق، نفس الامور، غير طريقه ديال قراءه الملف ديال اللجان عندنا في المغرب صحيح. ماشي هي الطريقه تختلف. وهذا يحيلنا داك الشيء اللي قلتي في الاول. حنايا كنديروا الملائمه في المغرب وتما كيطبق القانون. متفق معاك لان ربما راه حتى الا تعرضوا نزاعات علينا يعني مستقبلا غتشوف امور اخرى. غتشوف امور اخرى لان قراءه النص القانوني كتختلف من محكم لمحكم. انا نعطيكم القناعه ديالي. غادي ديروا ما يسمى بالاجتهاد القضائي، يعني غادي ديروا لا جوريسبرودونس وغادي تولي في المجال ديال التحكيم وغتولي اون ريفيرونس اللي يمكن اي قضيه تعتمد عليها في الدفعات ديالها. علاش حنا قلنا في هذه المحطه هذه؟ لان المحكمين تم اختيارهم من الساده القضاة راه مهمه جدا. راه حريفيه كما كنقولوا في لا ماتيغ ديالهم، راه حريفيه، راه ماشي غادي ما غيرضي حتى واحد، كيعرف غير النص القانوني والوثائق اللي دليتي بها. كاين بعض ليكا في المغرب اللي متعارف عليها، بحال دابا لاعب كان تسيني معنا بريم سيناتور العام الاول، العام الثاني، العام الثالث. فاش كتمشي اللجان عندنا في المغرب كيقول لك لا، العام الاول بريم سيناتور، العام الثاني روندمون، بريم دو روندمون. فاش كتمشي للفيفا ما شغلهاش هي في شنو كتقول لي انت، شغلها من حد التوقيع على السنه الاولى كذا. وكان واحد اللاعب في اسفي وقع علينا لا ميم شوز، كان مشى للجامعه حكموا ليه كذا 40 مليون، قالوا ليه لا راه العام الثاني والثالث راه روندمون. مشى للفيفا الروندمون كتعرف انه كيولي سي عادل. ما نبقاوش ندركوا الشمس بالغربه، راه كاين ريغلومون ستاتيو جوور وفيه لي زانيكس واضحين في الحديث، حتى الطريقه اللي انا خديناهم من الفيفا واضحين، غير ناخذ النص ونطبقوا، غير كما كتبقى الاجتهاد. راه كاين بحال دابا حنا في كاين واحد الاختلاف استاذ. كاين الاختلاف بين اللاعب وبين المدرب. اللاعب عنده قانون اللاعب اللي كيمشي عليه، يعني يمكن شهرين راه ليه. المدرب لا، المدرب كيمشي لقانون الشغل. كاين واحد الاختلاف كبير. حتى القانون كيقول لك قانون 30/09 كيقول لك بان العقد الرياضي كتطبق عليه الاحكام ديال قانون الشغل، فهمتيني؟ والاحتسابات حتى في الفصل ديال اللاعب بغيتي تجري الفصل كنقولوا هو تجري عليه، راه خصك دير معاه المسطره، خاصك دير له جلسه استماع. حتى انا الا بغيت نمشي خصني مسطره تماما. ما كاينش واحد كيقول لك لا راه شهرين ليبر، راه هادشي اللي كنقول لك بانه الشغل 99 65. راه من هذا المنبر راه خاص اللاعبين ما يبقاوش يديروا دورات تكوينيه غير فيما هو تقني والخطط، خاص يعرف حتى حقه، والمدربين حتى هما، وهذا دور ديال العصا، دور الجميع، دور ديال وكلاء اللاعبين، حيت واحد لا بليبار ديالهم خدام مع الرئيس مع الفرقه. وشوف كيجي اللاعب كنهضروا. وكاين واحد النقطه اللي مهمه بزاف بالنسبه لغرفه التحكيم الوطنيه، هذه غرفه التحكيم المغربيه اللي مهم فيها بزاف هو ذاك اللاعب الاجنبي تو عنده ضمانات، لان اي لغه بغى يمارس بها المسطره كيمارسها، بالشرط يجيب غير الترجمان ديالو ديالو كما بغى، اي لغه اللي بغى.
اذا في عنده المغرب ضمانات لا. قويه. لا في لا، في المغرب المغرب. كنهضر على المغرب. غتولي هذه القضيه. لا كاينه في النص مستقليا كاينه يعني غادي يولي يتعامل معك واحد اللغه كيفهمها. انا لاعب اجنبي بالنيجيريا اونغلوفون واش غنمشي ندير غادي ندير ترجمان محلف. يجي ترجمان يترجم وتخلصوا على نفقه. لا سي صح خصني نترجم ليه باش نعطي بطبيعه الحال تختاروا اللغه ديال التواصل. ديال التقاضي. يعني انا ما حرمناكش اللغه ديال التقاضي التحكيمي. غير هو خاص دابا حنا كتجربه ان هاد الناس الا جاو وخداو يعني كانت الاحكام والمقررات التحكيميه هي ربما ممتازه وتصل الى درجه الاجتهاد. حنا ما غنوصلوش ليه من البدايه، ولكن الصادر عن الطاس اكيد غيبقاو عندنا النزاعات، حتى النزاعات الدوليه تبقى عندنا هنا. غير هو واحد دابا كنتكلموا على هاد النزاعات. كنظن استاذ غادي تكون في المدى المتوسط غتبقى عندنا هنا، غادي يكون واحد النوع من الاحتياط والاحتراز في المده الاولى. طبيعه الحال من بعد ملي غادي تكون الممارسه وغتخرج الاحكام الصادره من عندكم وغادي تكون عند هذيك المصداقيه، كنظن ان القرارات التحكيميه فاي متقاضي غادي غيثيق وغادي يبدا يعرض عليكم الملفات وغادي يكون عندكم ذاك وربما غادي حنا في مرحله غيجيو عاوتاني محكمين اخرين من ورانا حنا ونخليو لهم واحد ديال السي عادل خف من المصاريف على المستوى الدولي. وي سي صح يعني الاتعاب وداك الشيء غيكون عنده قلال على واحد القضيه مهمه وحنا كنهضروا على القانون وعلى هذا الشيء اللي بغينا نزيدوا باش نزيدوا لقدام. كاينه بعض الملفات المرتبطه بحال دابا بالدوباج لا غير مختصين فيها. لا محيد القانون محيده. لا شوف كاين دابا كاين الوكاله المغربيه القانون يلاه خرج 97 12 على ما اعتقد. كاين دابا غتولي عندنا في المغرب الوكاله المغربيه لمكافحه المنشطات. هذا الموضوع ديال المنشطات اللي جينا نتكلموا فيه خصنا حلقه خاصه. علاش؟ لانه موضوع كبير وعنده واحد وخصنا نجيبوا معنا متخصصين في الطب الرياضي ونجيبوا معنا لا القانون ما خلي الطب الرياضي. لا عرفتي علاش؟ لا لي سانكسيون بحال دابا عندكم التصغير ولا بحال دابا نهضروا على القوانين ديال التنافسيه بحال دابا العقوبات. لاعب تم التوقيف ديالو 3 موا، فريق تم التوقيف ديالو 3 موا وداك الشيء كاين لو ديلي جو 3 موا 3 شهور او 4 مباريات او 4 مباريات. كيفاش طريقه التعامل مع لا حنا ما عندنا غير مختصين. القانون حسم في هذه المساله. هذه المساله متعلقه بالتاديبات الا كان القانون ديال النظام الاساسي ديال اي جامعه كيعطي الحق لهذاك الرياضي يطعن في المرحله السيمشكنتيه بحال الجامعه الملكيه كتعترف وكتقول لك يعني في القانون كتعترف بالولايه القضائيه ديال غرفه التحكيم الرياضي وكتقول لك بان غرفه التحكيم الرياضي تختص في هذه المسائل المتعلقه بالتاديبات. ولكن بمعنى ناخذوا لو كا ديال قرناس اللي حكموا عليه في اللجنه التاديبيه المره الاولى بعامين مع سنه موقوفه التنفيذ ومن بعد دازت 4 الماتشات. كون ما كانش في الاستئناف 4 ديال الماتشات مثلا كان يمكن له يلجا لكم بعد الاستئناف. الا كان الاستئناف اكد الحكم الاول الابتدائي كان يمكن له يجي عندكم. شوف الماده 69 من النظام الاساسي ديال الجامعه واضحه كيقول لك جميع النزاعات الاخرى يعني الاخرى من غير النزاعات المتعلقه بالتعاقد بين الاعضاء واللاعبين والرسميين ووكلاء اللاعبين ووكلاء تنظيم المقابلات تخضع لاختصاص الهيئات القضائيه الداخليه للجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم. هذا هو الاصل ان جميع النزاعات كتخضع للهيئات القضائيه للجامعه. تخضع هذه النزاعات في مرحلتها النهائيه لاختصاص الغرفه التحكيميه الرياضيه عندما يتم تاسيسها. وبالتالي فهاد اللاعبين اللي كيتضروا من القرارات ديال يمكن يجيو يطعنوا امامنا. دقيقه و9 ثواني هي المده اللي غادي نغيبوا فيها اخر وصله اشهاريه ومن بعد نرجعوا لكم في نصف ساعه الاخيره ديال برنامجكم تواصل. راديو مارس اذاعه الرياضه والموسيقى 100%. نجريو نتيريو نلوحو نغطسو نتنفسو نيشو نخسرو نحياو نتوقفو نطيحو ونعاودو ونزيدو ونكملو ونوصلو. الرياضة محتاجة ديما التشجيع باش تدوم. MDGS نربحوا الرياضة. طريق لاكان كل ما يسبق نهائيات كأس إفريقيا 2019 بمصر. المشاركة المرتقبة ديال أسود الأطلس. طريق لاكان مجموعة من الفقرات، أخبار الكرة الإفريقية، أساطير الكرة الإفريقية، محطات سابقة وتاريخية، قصص، حكايات، ذكريات، ضيوف وأيضا تدخلات المستمعين. طريق لاكان من 9:30 ل 10:30 من 2 الجمعة مباشرة على راديو مارس. طريق لاكان مقدم لكم من طرف توتال شريك الكرة الإفريقية.
راديو مارس، إذاعة الرياضة والموسيقى 100%. هذه ال 11 على موج راديو ماس. نذكركم ان مع 12 الرب دائما بالعيد بويمين كيدير لنا الاستنتاجات والخلاصات ديالهم. تعلمتي شي حاجه حميد؟ انا غدا كنت اللهم زدني علما. هادشي خصنا نستافدوا مزيان، هادشي مزيان. دابا غير اللي الاشكال ديالنا اللي خال عليه هو هاد القضيه ديال العقليات، انه خاص شويه ديال الوقت انه هادشي يولي. وهذا الدور ديال الاعلام، وحنا الدور ديالنا هو جبناكم اليوم باش تشرحوا. واش غادي يكون مثلا واحد لو سيت انترنت، واحد كيفاش مثلا اللعابه يقدروا طبيعه الحال بحال الطاس عنده السيت انترنت ديالو كتلقى فيه المنازعات داخله. الكيمياء غيكون عندها سيت انترنت ديالها، غتنشر فيه الاجتهادات القضائيه، غتنشر فيه جميع المسائل المتعلقه بالمجال الرياضي. وكنظن دور الاعلام راه عنده واحد القيمه مهمه باش يبسط هذه المسائل للرياضيين وسميتو، ويوضح لهم باش المساطير راه ماشي شي مساطير صعيبه باش يلجا للتحكيم الرياضي وباش يحصل على الحقوق ديالو، ويفض النزاع بعيد على المحاكم وعلى واش ماشي من التشنجات الرياضيه. واش ماشي من الضروري انتم كهيئه يعني تراسلوا الجامعات الرياضيه والجمعيات الرياضيه على اساس انه مثلا يعني دير واحد التقديم ولو مبسط المساطر ديالكم والاجراءات ديالكم للرياضيين، باش على الاقل الناس انتم تكسبوا الثقه ديالهم. لان طونك التساؤل هو طونك يعني هاد الرياضيين ما عارفينش الحقوق ديالهم وما عارفينش انه كاينه هيئه. شحال من واحد ما عارفش راه داخل المنافسه الرياضيه وكتطبق عليه لا يعذر المرء بجهل القانون، ولكن راه غادي يصايب بلا ضوء. واش ماشي من الضروري انه باش تكسبوا الثقه ديال الرياضيين او الممارسين او المسيرين انكم تراسلوا الجمعيات الرياضيه او الجمعيات اللي كتنظم مثلا الرياضيين، ان سانديكا ولا اون اسوسياسيون ولا شي حاجه، باش تقولوا اللي كاين، باش تمشيو نتوما تشرحوا لهم ها نتوما الا وقعتوا عقد راه كاين امكانيه تلجؤوا لينا كهيئه، ها هي المساطر اللي متبعه، ها كيفاش يمكن لكم تدافعوا على حقوقكم، وديك الساعه كتحطوا كل واحد امام المسؤوليه ديالته. لان ملي كتقول لي قضيه وحده اللي كاينه فيعني كنظن السنه المقبله غادي تتراكم عليكم القضايا وما غاديش يكون عندكم نقطه تحكوا راسكم، ولكن ارتباطا بالقضيه ديال العقليات اللي كاينين في المغرب خاص الانسان يعني تشجعوا، لان كاين واحد لا ميفيونس، واحد الحذر من كل ما وجد. بارلو دو حذر ميفيونس، ماش خايفينش من الضغوطات السياسيه اللي نخدموا نهضروا. لا ابدا. شوف مساله اللي هي مهمه، وانا دابا نسولكم واحد، انا عكست السؤال بطريقه اخرى. دابا المواطن العادي واش كيمشي عند المحكمه ولا المحكمه كتجي عنده؟ هو كيمشي للمحكمه. دابا الرياضيين الا حنا كنهضروا على الحياد وعلى الاستقلاليه، وتصور معايا دابا واحد النادي مشيت عنده انا كمحكمه رياضي ونشرح ليه، غدا ولا بعدا راه غيجي يتقاضى امام. تقدر ما تكونش تقدر تكون بطريقه مختلفه، يعني ما تكونش يعني تقدر تكون مناظره، يقدر يكون تقدر تكون كولوك جورني دو ريفليكسيون. حنا فاتحين على جميع المبادرات اللي غينظم شي ندوه ولا غينظم شي لقاء ولا شي ورش وغيستدعينا، حنا راه الاشاره اللي كنتلقاو يعني دعوات. تقدر تكون في اطار البحث الاكاديمي مع الجامعه. دابا غير هي كاينه الجامعه ديال اكادير، ربما الاسبوع المقبل دايرين واحد الندوه ومستدعينا، وكاين دارت في سطات ودارت. شوف اي مبادره حنا منفتحين عليها، اما باش نمشيو حنا ما يمكنش حتى اخلاقيا. كنهضروا على الاستقلال وعلى الحياد وتمشي عندهم بحال كتسوق. انا الاول كل عام قلت جلستي مع هذاك الرئيس وبحال انت كتسوق واحد المنتوج، خاصه بانه حنا كنقولوا ان كل واحد كيعزل محكم. وتصور انا مثلا عيط لي واحد الفريق فهمتك ومشيت عنده
هذاك الفريق ايكغيك نهار غيكون عارف نزاع يقول لك انت راه مشيتي جلستي معاه، وحنا كنهضروا على العقليه. دونك الغرفه التحكيم الرياضي المقر ديالها كاين في الرباط، الا كان شي ندوه ولا كان شي في اطار التواصل شي ورش او شي حنا حاجه منفتحين ومستعدين نجيو ونشرحوا. القضيه ديال المقر ديالها ما خصوش يبقى في اللجنه الاولمبيه. لا هي غير مؤقته، مقر مؤقت. كاين واحد النقطه اللي مهمه بزاف، هو في اطار التحكيم الرياضي. ولو كان المقر في الرباط راه يمكن تعقد الجلسات ديالها خارج مدينه الرباط باتفاق الاطراف. وي ماشي مشكل. يعني هذا اتفقت انا وياك يعني عادي بالصدد اليوم المساطير باش مشاو لدار البيضاء ولا مدينه اخرى مشيو لها. ماشي مشكل. غادي يكون سيت انترنت بحال الشكل ديال الطاس. كاين في الموقع ديال اللجنه دابا حاليا كاين في الموقع ديال اللجنه الوطنيه الاولمبيه واحد المكان مخصص لغرفه التحكيم الرياضي، غيداروا دي سي في ديال كل محكم بالتصويره محطوط تما. فوالا كيفاش نعرفوا حتى شوف حنا راه ما بغيناش نديروا داك الشيء، يعني نديروا اليوم وغدا نبداو في المشاكل ونبداو نقولوا شتي تجربه المغرب حنا زربنا. دابا انتم فين واصلين القانون الداخلي درناه حنا على اللجنه الاولمبيه باش تعطي رايها، لاننا حنا تابعين لها، ما يمكنش حنا ماشي مستقلين عليها، فهمتيني؟ هي تحدث ولاد اللجنه الوطنيه الاولمبيه في انتظار، ربما من هنا في انتظار حيت قلتي لي حنا ماشي مستقلين عليها. فهمتي تجويد النص، هذاك هو تجويد النص. شوف انا قلت لك طاس، اهم حاجه هي هذه طاس الشيء نعطيك التجربه المصريه باش يعني نلامسوا الذكاء ديال المستمعين. عرفتي المصر شنو داروا واحد المجلس كيتكون من ممثل عن وزير الشباب والرياضه ديالهم، وكيتكون من ممثل عن اللجنه الاولمبيه المصريه، وداروا ممثل عن الجامعات ديال الرياضات الجماعيه، وممثل ديال الرياضات الفرديه. شحال هادو؟ 4. وداروا هما اللي اختاروا ينتخبوا رئيس ديال المحكمه التحكيميه ديالهم باش ما تطرحش مساله الحياد. وربما احنا مستقبلا نديروا هذه التجربه اللي ممتازه هي، يكون ممثل ديال الوزاره، يكون ممثل ديال اللجنه الاولمبيه، ممثل عن الجامعات الرياضات الجماعيه، ممثل الرياضات الفرديه، ويتنتخبوا تقدموا لائحه الناس اللي باغي يترشحوا ويتختار الاجود والافضل. ولكن حيت هذا الشيء كله مبني علاش؟ مبني ماشي على التعيين الانتخاب، ولكن الممارسه شي في هذه المرحله التاسيسيه مهمه ما عندناش مشكل، ولكن مستقبلا هي المهم مختلف. غير واحد النقطه سي عادل، هاد الناس اللي تعينوا دابا راه متشبعين بالحياد وبالاستقلاليه، مادام انه كيمارسوا في المجال القضائي راه متشبعين بالحياد والاستقلاليه، ما كيهمهم لا زيد لا عمر، كيهمهم النص القانوني والتطبيق ديالو وانصاف الطرفين. وواحد المساله حنا هضرنا غير على الرياضه المحترفه ونسينا الرياضه الهاويه، اللاعبين اللي كيكونوا في الاقسام ديال مع العصابه اللي ما عندهم داك جي 5 راه تا هو اشكال، خاص هو التفكير. راه قلت لك حتى باش تكون حتى ذاك اللاعب ربما اليوم راه هاوي، راه غدا يقدر لاعب محترف. هذا هو علاش كنقولوا بان هذه اللجنه هذه ولا هذه الاعضاء خصهم يكونوا ضابطين كل شيء. لا حنا ما شوف ما تخافش، حنا كان انت دابا مشيتي لي لهادو، انا مشيت لك صحاب بيكالات كل شيء هما ذاك النهار الجمعان وقالوا لهم وقفوا، واش مشاو استالفوا ولا وقفوا وخلاوهم واقفين. حتى الرياضي دابا الرياضي ما خصوش قلت لك يبقى يفكر غير في الجانب التقني والعطاء، خصو تكرر في حقه، وباش تعرف حقك اما بحث واما شوف الناس اللي مختصين باش يوريوك حقك. حيت نتوما في الاصل بزاف الناس ما غيبغيوكمش تكونوا، لان بزاف الناس ما غيبغيوش هاد المحكمه دي، ولا ما غيبغيوش يكونوا الناس اللي اونيت كيف كنقولوا ما عارفين لا عمر لا ما كيعرفوا حتى شي واحد كاع، كيعرف الملف والمسطره والمسطره وصافي. وهذا هو اللي غادي يطرح اشكاليه من بعد، لان هادو باش غادي يفرضوا راسهم هو بالقرارات ولا الاحكام تكون منصفه بالقانون وبروح القانون، لان كاين بزاف ديال الامور اللي خص حتى التجربه حتى المعايشه حتى المعرفه اليوميه كتنفع، لان يمكن الوراق قوي ولكن هذا كردني للسؤال الاول اللي كنت طرحت في الاول، واش خالد بوبحي والسي سعيد سملال يعني كيتبعوا الرياضه ومتلمين؟ هذا هو السؤال، لان شحال من واحد يعني سي امين جميع المحطات اللي تكلمتي عليها حنا راه معاك غادي. لا غادي معاك. لا مشكل اشكاليه وحده هي ديال التفرغ، ان بالاضافه للعمل ديالكم اللي هو لا باز كاين عمل اكبر من هذا العمل، لان هذه القضايا خصها الوقت وكتلعب على ظرفيات صعيبه. التفرغ في حد ذاته واش كاين كيفاش عندنا اذونات بالغياب وقت اللي كتكون منعقده الغرفه التحكيميه عندنا الاذونات بالغياب،
واخا تكون مده طويله ولا قصيره عندنا اذن بالغياب. شوف هو المجلس الاعلى للسلطه القضائيه فاش يعني كلف هادو عطانا ترخيص على اساس ملي تكون الجلسات ديال غرفه التحكيم الرياضي فاحنا كنتفرغوا ليها والملفات كياخذوا الوقت الكافي ديالهم. الاجال لان اهم 6 اشهر. سليم. شوف 6 اشهر الى الاطراف ما تبتش لهم النزاع داخل 6 اشهر 3 شهور وتزادتهم 3 شهور وما تبتش في النزاع، فين خص الاطراف يمشيو عند رئيس المحكمه باش يوقف المسطره ديال التحكيم. شوف اكثر من باش تكلوتيورا في 9 شهور. اكثر من هذا السي عادل كانوا هذوك غتكون قل من 6 شهور. الله بالنسبه للناس اللي كاينين قل من 6 شهور. غيبقى المشكل في التنفيذ. هذه بالنسبه لا ملي كيولي عندك سنه تنفيذي كتولي قوي كتخرج على غير هو حنا نقول لك حتى دابا واخا شكون اللي غينفذ لكم انتم؟ هذا هو السؤال. دابا طاس كتنفذ لها الفيفا راه الجامعه ماشي الجامعه ملي كنقول جامعه جامعات جميع الجامعات. ما كنهضرش على الكره حنا غير هي الرياضه الاكثر شعبيه. اما وهي ربما اللي النظام الاساسي ديالها كيتماشى مع غرفه التحكيم الرياضي كبيره. حنا دابا كنشوفوا كره السله داخلين في واحد النزاعات الخطيره. سي عادل بالنسبه للتنفيذ هذاك السنه التنفيذي اللي عندك راه كتعطيك واحد القوه كتمشي تنفذ به تدير به الحجوزات كدير به حجوزات التحفظيه حجوزات التنفيذيه. لا انا كنهضر كتمشي للماليه الذمه الماليه ديال هذا غير السؤال. انا كنهضر التنفيذ السلطه ديال التنفيذ اللي عطيتوها لي نتوما عندي بها القوه انني ننفذ ولكن الطريقه ديال التنفيذ هنا في كاين المشكل. يكون عندك السند التنفيذي كتمشي كدير واحد المقال لرئيس المحكمه كتطلب الغرامه التهديديه بانك الا ما نفذتيش ليا داخل واحد الاجال كتبدا تطلع. راه بحال المنازعات الضريبيه بحال المنازعات يعني كلها خاصه. فهمت عندها كيفاش الاختلاف فين كاين. انا طاس فاش كنعطي القرار كنعطي الفيفا القوانين ديالها اش كتقول تخلص 30 يوم موان 3 بمعنى حتى الجامعات الرياضيه خصها تحيي القوانين ديالها. الى انا عندي الحكم وغنمشي ننفذوا بالطريقه ديال الجامعات اللي كاينه لا المواكبه حقا هذا باقي ما غيتخلص غنقطعوا ليه النوبه ديالو في 2026. اذا في الاصل هي ما درنا والو. هاد النزاعات الرياضيه من بين الخصوصيات ديال اللي ذكرنا في الاول انه ضروري خصك تكون رياضي عندك لا ليسونس. النادي فاش في بدايه الموسم النادي كامل كياخذ لا ليسونس ديال الممارسه. دابا ولات لا ليسونس اجباري كلشي عنده لا ليسونس وبالتالي دابا اللي خصو ينفذ هو اللي كيعطي ديك لا ليسونس. جامعه واضحه لا دابا راه الجامعه هي اللي كتنفذ. دابا كتنفذ غير على المنحه اللي كتكون عندها فقط. دابا راه هذا هو السؤال. راه انت فاش غادي تحكم وغنمشي انا للجامعه اي جامعه غتنفذ بالقوانين ديالها. وعلاش كتلقى غير هي عندها غير المنحه اللي عندها لان كتلقى الحساب البنكي حاجزينو فنادق وحاجزينو. السؤال طاس غادي تعطي للفيفا والفيفا تهضر الجامعه فاش غتجي تهضر معاه غادي تلقى ما عندوش اش غدير ليه سهله. الرياضي ملي كيمشي للجامعه ياخذ من عندنا القرار وكيمشي للجامعه في المرحله الاولى وكيتعذر التنفيذ اوتوماتيكمون كيدير كوري للفيفا باعتبار ان هي عاطيه ان الجامعه مضاويه والفيفا غتتراسل الجامعه في هذاك الملف بحال صادر عن الطاس اوتوماتيكمون غادي يكون اي دوله اللي ما عندهاش دابا غرفه التحكيم الرياضيه زوينه في هاد لافير كلها هي الجمله التنفيذ ياخذها ويمشي للفيفا وينفذ. التنفيذ هو المهم. غادي نراسل الجامعه ما حكمتش ليا في الاجل حيت نتوما غتخرجوا الاجل طبيعي الحال 30 يوم خصك تخلص ولا في 20 يوم خصك تخلص. الا الجامعه ما نفذتش ليا خاصك تمشي للاتحاد الدولي لانك كتخضع ليه الجامعه وماشي غير الجامعه. لا ملزم تنفذ. علاش؟ غتمنع من التظاهرات الرياضيه غتمنع من بزاف د الحوايج. سي نورمال هادشي اللي بغينا حنا نوصلوا ليه. هادشي من قبيله وانت كتنور على هذه القضيه هذه. شتي الجمله هي اهم جمله في هذا النهار هذا هو انه الحكم ديالكم نتوما ما طبقاتوش ليا اي جامعه دابا الاتحاد الدولي. لا سي عادي يكون هاني غتكون عنده سند تنفيذي وتكون عنده القوه ديالو. راه كاينه حتى الفيبا جوستومون راه كاينين اتحادات دوليه اخرى. الكره بوحدها طبيعي دابا كنهضروا على جميع يعني الرياضيين اللي يحصلوا على قرارات ويمشيو ينفذوا ما ينفذش كيمشي للاتحاد الدولي اللي تابع ليه لان المنظومه الرياضيه هرميه كنبداو من الجامعه الوطنيه ومن بعد الاتحاد القاري والاتحاد الدولي. ديما كيكون هادو كاين لو سي او هي اعلى هيئه. باقي 3 دقائق قبل العيد. الا كان شي سؤال اخير قبل ما نمشيو للاستنتاجات ديال بالعيد بومين عندي واحد التساؤل. نتوما دابا دخلتوا في هذا سميتو واش كاين شي ستريس اطلاقا ولكن حتى مازال ما ندخلوا للقضايا. لا شوف ولكن علاش بغيتي يكون عندهم ستريس اللي كيكونوا هذه الخدمه ديالهم هي اهم حاجه كيفرض علينا القانون
على المحكم هو انه ما يكونش له سبق كان عضو في جمعيه رياضيه او لجنه اولمبيه او عصبه كيسميو اربيتر انديبوندون. وبالتالي حنا ما عندناش هو الحياد الاستقلاليه اللي ما عندناش كنهضروا نهائيا، عليها، لان ما عندنا حتى شي انتيري في حتى شي ملف. حنا كنطبقوا القانون بناء على الوثائق اللي كيديروا بها الاطراف. بلاد بوميد صباح الخير. صباح الخير. استفدنا اليوم. شوف انا شخصيا انا اليوم تعلمت اشياء، اللهم زدني علما. فعلا مرحبا. اتذكر محاضره للاستاذ عبد الله العروي عنوانها المؤرخ والقاضي في درس اكاديمي بكليه بن مسيك. المؤرخ والقاضي باستثناء الصحفي نظرا لعلاقته بالآنية والظرفيه حسب صاحب ازمه المثقفين العرب، قاضيا كانوا او مثقفين عليين. وبقي المؤرخ وجها لوجه امام المصطلح الليبرالي وعصر الانوار وفلسفه القانون. الان لما نستعمل هذا المصطلح في اطار القوننه، سمحوا لي نستعمل هذه الكلمه، والاجهزه الصاهره على تطبيق القانون بانماط ليبراليه، الابتدائي والاستئناف واحترام الاجال ورفض او قبول غرفه النزاعات والعوده الى المحاكم العاديه وقضايا اخرى تعود الى ذوي الاختصاص التي ناقشتموها امام قاضيين متمكنين انا كان عندهم شخصيا وباحثين في ميدان صعب المنال يغيب عنها البحث العلمي فعلا. القانون المحلي والقانون الدولي مؤسساته وهياكله وربطها بالخصوصيات المحليه. ولاده طاس مرحله تاريخيه مهمه، لكن وهذا ما ذكر به قاضي قانون الرياضه، هذا الإصلاح رهين بواقع عاش ثنائية العرف والقانون المكتوب. لأتكلم لغة علماء اجتماع القانون، وهم كذلك قلة قليلة في هذا النقاش. هذا النقاش الذي أخذ طابعا شعبيا نظرا لأهمية الرياضة، ولو أننا نتأسف أن أمر الطاس يقتصر مرحليا على كرة القدم. شيء إيجابي أن يقوم القاضي بتحديد الإطار القانوني وتقريبه من المواطن، ويقوم بدور المؤرخ الهم اليومي للرياضي في نظام الهواية المحلية أو شبه الهواية أو الهواية المقنعة. القاضي الرياضي اجتهد للتذكير بإشكالية الشركة والجمعية وعلاقة الشركة بنظام الرأسمالي المحلي. اختيار القاضي حريفي سيكون بمثابة إضافة، ولو أن هذا سيتطلب وقتا لهم القاضي والمرحلة التاريخية التي تمر بها الرياضة المغربية في وقت تم خلاله فتح مدارس عليا متخصصة في الرياضة والتدبير الرياضي والاقتصاد الرياضي والطب الرياضي والآن قانون الرياضي. وسأختتم بالتذكير بأن تكوين اللاعب والمدرب لا يقتصر على التقني والذهني والدياتيتيك، ولكن كذلك حول الحق والقانون وعدم جهله أو تجاهله. إذا درت كاريكاتور غادي ندير عندنا مشكل كيفاش نحلوه، واحد تيجاوب نخلقوا لجنه او نديروا ندوه. فين غادي بيا خويا فين غادي بيا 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 خاتم عرضها شكون يحب الباس خاتم عرضها شكون يحب الباس خاتم عرضها وشكون يحب الباس خاتم عرضها شكون يحب الباس لا تلومونا في الغربة يا أهل الناس لا تلومونا في الغربة يا في الغربة لا تكذبوا على الرومية أنا ما نسيت البندير أنا ما نسيت القصبة أنا ما نسيت الموسم والخير سربة أنا ما نسيت الكور أنا سمع الطلبة أنا ما نسيت دواري أنا زاد القصبة أنا ما نسيت العشيرة أنا سمح الرحبة أنا ما نسيت حياتي أنا ناس المحبة أنا ما نسيت ناسي خيت هذه الكبار فين غادي بيا خويا فين غادي بيا فين غادي بيا خويا فين غادي بيا فين غادي بيا خويا فين غادي بيا فين غادي بيا خويا فين
بلا غمرة الشمس لا ضوها جمرة لا الجملة غمرة ويا لعت القدرة فين غادي بيا خويا؟ غادي للمحكمة التحكيم الرياضية، هذه اللي غادي نقدروا نقولوا للمستمعين الكرام. هادشي مزيان، هادشي مزيان. وفيها خير. انا اللي كنتوسم سي خالد، انا كنت قلتها في الاول ديال الحلقه، هو ان كليه الحقوق سواء يعني الجامعه المغربيه هذا قانون الرياضه او لو دروا دو سبور دخلوا، لان غادي تكثر من المتخصصين في المجال وغادي تعطي اهميه للرياضه والقانون اللي كيرتبط بالرياضه، لان بزاف الناس يبغيو يتعلموا لان عندنا عقود، عندنا معاملات، ما نبقاش ديما نعتمدوا على الدي او سي ولا نعتمدوا على القانون اللي التجاري او القانون ديال الشغل، وخصنا ندوزوا ما هو يعني واقعي ومرتبط بقانون الرياضه. انا كندم والله الا كنت نمشي عاود نمشي ندير دروا انترناسيونال في واحد الوقيته، كنت نمشي كليرمون فيرون نتعلموا هذا الشيء لان كنستافدوا. كيفاش يمكن الجامعه المغربيه يعني تدخل في هذا المجال هذا، وكيفاش مع ديال الدراسات القضائيه اللي كاين في الرباط تخصصي يخلق التخصص بقى سميتو مع الدراسات القضائيه. وانا قديم انا مدرسه مع العالي القضاء كان قديم شارع بن بركه مدينه بن بركه في الرباط. كيفاش يمكننا يعني ندخلوا هذا التخصص هذا اللي غادي يولي عنده الاهميه ديالو؟ ما تخلقت المحكمه ديال التحكيم الرياضي حتى كاين واحد لو بوزوان. طبيعه الحال حنا كنأسسوا اليوم لواحد الثقافه ديال التقاضي الرياضي، وفي هذا المنبر هذا كنوجه واحد الشكر كبير للجنه الوطنيه الاولمبيه، ماشي للجامعات، لان علاش حنا كنشتغلوا كنشوفوهم كيشتغلوا معنا عن قرب، وعندهم واحد نقولوا واحد الغيره واحد الحرقه باش هذه المحكمه اكتيفا، لان حيت الجامعات فاش كتوقعوا الرياضيين لما كيلجؤوا للجنه الوطنيه الاولمبيه كيتشكاو، وبالتالي فمجهودات يعني مشكوره كتبذلها، ماشي كنرمي الورود عليهم ولا شي حاجه، الواقع هو هذا، غير هو الجامعات خاصها تنخرط معنا فهاد نقولوا واحد الرجه درناها دابا. حسيتوا بان الجامعات باغيين حتى هما يمشيو في هذا السونس هذا؟ شوف انا ما نقدرش نحكم نقول لك راه باغيين، حنا كنقولوا حنا ديما عندنا حسن النيه، حسن النيه هي مفروضه، غير يمتى غتبان هذه حسن النيه؟ في الجموع العامه تغير ويتلائم هنا بروشين زاسومبلي جينيرال ديال كاع لي فيديراسيون. خاص الرياضيين حتى الممثلين ديال الانديه في الجامع العام خاصهم يثيروا هذه النقطه، لان غتدافع على الحقوق ديالهم، دافع على الحق ديالك. ودابا الممثلين ديال الرياضيين لانه ولاو جامعات اللي كيعتبروا ان الممثلين الرياضيين اعضاء في الجامعه بطبيعه الحال. لا خاص دابا الوعي، انا كنقول من هذا المنبر مع بالراديو مارس ان الجامعات الملكيه مختلف الرياضات خاصها تعترف بالولايه القضائيه ديال هاد الغرفه ديال التحكيم الرياضي المغربيه باش تحمي نفسها وتحمي الرياضيين لان بعض المرات حتى الجامعات كتوجه لها الاتهامات، كتقول لك راه هي مع هذا الطرف ولا مع هذا الطرف، وكنشوفوا هذا البريزيدون راه مع هذه الجهه ولا مع هذه الجهه. اذا المساله ديال العقليه خاصنا نبداو نغيروا فيها من الان، وخاص هذا هو المشكل العقليه. فاش كتشوف رؤساء جامعات اللي كيخرجوا كينتقدوا باش ينتقدوا علاش كيفاش هاد الاعضاء كلهم قضاة، واش بغيتي زعما شنو بغيتي نجيبوهم من ما نجيبوا صحابك لا نديرو حتى يمكن لا بغاونا نديروهم سي صح. علاش كنقول الناس ديال القضاء اللي كينتقدوا هادشي ديال القضاء، الناس ديال القانون. علاش كنقولوا بان علاش قلت اللجنه الوطنيه الاولمبيه؟ حيت جميع الجامعات المغربيه هي منخرطه في اللجنه الاولمبيه، واللجنه الاولمبيه هي راه هي دايره واحد البرنامج على اساس انه غتكون دي سيمينار بالنسبه للجامعات باش تكون نوصلوا الفكره، خاصة الأجراء ديال المقتضيات القانونية الواردة في القانون 30/09 اللي حتى هو جينا نتناقشوا فيه خصنا حلقة، لأنه في الزمان بعض المقتضيات تجاوزها الزمان، الرياضة كتطور في العالم فهمتي، وبعض المقتضيات القانونية بقات ما تنزلاش لان كان خصنا ننزلوه في 2011 ولا 2012، اليوم في 2019 ومازال مازال تنفكروا يلاه كنوجدوا يعني في شي امور ديكري دابليكاسيون ديالهم. اذا الخلاصه هو ان الرياضه باش تطور خاص ضروري تطوير التقاضي الرياضي، خاصه التحكيم والوساطه، لان في مجموعه من النزاعات حتى في التجاره ولا في الشغل ولا هذا اصبح التجاره والشغل كيقول لك ميو فو ان موفيز ارونجمون
كان بون بروسي، نقدروا نقولوها موفيز اربيتراج كان بون بروسي لان كما كيلجؤوا للتحكيم بزاف. العالم كله اليوم كيلتجئ للتحكيم. علاش؟ السرعه، الثقه، السريه، كاين مجموعه من الامور. كنتمنوا من هذا المنبر ان الرياضيين سواء كانوا جمعيات او لا كانوا جامعات ولا عصاب انهم ما يبقاوش يهتموا غير بالجانب التقني، يهتموا بالجانب الوطني. حبذا لو ان العصاب والجامعات تنظم ندوات في هذا القانون ديال الرياضه وتجيب اطور، لان دابا حنا في ندوات كنجيبوا اطور من الخارج باش انها كتنشط لنا الندوات، في حين ان كاين كفاءات مغربيه في هذا المجال هذا. نتمنى مثلا في مجال كره القدم، تكلمت على كره القدم قلت لنا الجماعه هي اللي الوحيده اللي حاليا يعني النظام الاساسي ديالها كيتكلم على الملائم. نتمنى انه الجمعيات ديال اللاعبين الدوليين او الجمعيات ديال اللاعبين المحترفين يقدروا يكونوا يعني ان كونسي جوريديك، يعني يوجهوا اللاعبين اللي عندهم نزاعات يديروا دي سيمينار وديروا ندوات وعاود يعني نكونوا دائما ملتجئين للطاس، تكون هاد الوسيله اللي هي وطنيه اللي هي المحكمه التحكيم الرياضي يوجهوا اللاعبين والرياضيين الكفاءات المغربيه اللي جا ماروكان. برافو عرفتي علاش؟ لانه بلي كتجيب كفاءات اجنبيه راه كيعطيني تجربه ديال بلادو. كاين كفاءات مغربيه اللي غتعالج لك الواقع المغربي، وبالتالي خصنا نفتخروا. وكاين عندنا تبارك الله كاين اطور في هذا المجال هذا، في المجال القانوني، ولكن خصنا نشجعوها. مرحبا بهم. وخصنا نعاود نرجع الجمعيه ديال اللاعبين الدوليين او اللاعبين المحترفين تكون عندها يعني واحد الارتباط، مواكبه بوتيتر مي غادي يكون عندهم قضايا ديال اللعابه كيتشكاو ما تخلصوش ما داروش. كيف قال حميد، فاش كنديروا غرفه ديال التحكيم الرياضي بكفاءات مغربيه اللي كتشوف كيفاش كنشوفوها، كيفاش كتطابق القانون القضائي والقانون الرياضي وعارفه وعايشه معاك لو ديتاي، فصافي بليزير نشوفوا هذه القضيه. يمكن هاد الغرفه هذه ديال التحكيم الرياضي وحتى الواحد فاش كيولي حاس براسو غياخذ حقه، كتزيد من الممارسه، كتزيد من الثقه، وكتزيد حتى في العقليه ان الواحد كيولي كيفكر بعقليه اخرى اللي نتمناو تبدل ان شاء الله. نهايه هذه الحلقه، شكرا للاساتذه على الحضور ديالكم وعلى الاغناء ديالها، لانه دخلنا جاهلين امور كثيره. غنخرجوا من هذه الحلقه وحنا عندنا بعض المعلومات اللي غتشجعنا نزيدوا نبحثوا في هذا المجال هذا. نتمنى ان المستمعين الكرام يكونوا استفادوا من هذه الحلقه ديال الدواسه، وميعادنا الاسبوع المقبل ان شاء الله. مارس راديو مارس، إذاعة الرياضة والموسيقى 100%. أهلا وسهلا، مرحبا بكم كيدنا كيزوم. نهارا أنزاث مريض نغ موضوع نظني يتعلق بالأهداف ديال الخدمة العسكرية. من تعنان الأهداف ديال الخدمة العسكرية ثلاثة. الهدف مزوارو التكوين العسكري ذو الذات. الهدف اثنين أعزز ذو قوين القيم المواطنة. الهدف ثلاثة التأهيل التقني المهني. بالنسبة للهدف مزوارو كيتعلق بالتكوين العسكري ذو الذات، الشباب غيستعدان الخدمة العسكرية أسنق التكوين النظري، التكوين التقني، التكوين التطبيقي الميدان، ذا التكوين ذا مزوارو يشارك جال المجند ديال مارا يتسن ويتوا حساب التكوين عسكري عام. التكوين هو يزود يسهم غا المجند روح الانضباط المسؤولية. زي جيت النظني يسبو مغاس روح والتكرخيخ في ناس أك مجموعة التدريب التمارين يتغيعاون نخص بعض التحدي ذو معامر ذو مسفامة وذا النظني. بالنسبة لأهل الذات، الخدمة العسكرية تسقم غا المجند القوذات ذو قاوم ذو وانطا وسلوش الصحة تصبحان للذات. من يتخصص الهدف اثنين يتعلق سو عزز ذو قوين القيم المواطنة غا المجندين وذايز برامج تواخصن تكوين خو حطوط الإسعافات